السلام عليكم. انا بقى النهارده ان شاء الله كده صلوا على النبي الاول عليه الصلاه والسلام وتفائل بالله خير. بص يا باشا، طلبنا كتير من مستر محمود ان يا مستر محمود عايزين نظبط المنهج التراكمي. بس قبل ما اتكلم في موضوع المنهج التراكمي وسلسله اوائل الجمهوريه والنهارده من المحاضره الرابعه، حابب اقول لك ان اي فيديو حضرتك تشوفه لمستر محمود مسعود، ان انا من فضلك انا عايزك تبص على الوصف اللي موجود في الفيديو تحت. بص على الوصف كده، لان انا ببقى كاتب لك حاجات مهمه جدا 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 تخصك بمشيئه الله سبحانه وتعالى، واي تفاصيل انت عايزها. ان شاء الله في نفس المحاضره اللي انا بصور فيها في المنهج التراكمي لسلسله اوائل الجمهوريه، ان شاء الله سبحانه وتعالى باذن الله، يعني باذن الله ان احنا هنفتح النهارده المحاضره الخامسه والمحاضره السادسه من المراجعه النهائيه. وخليك فاكر كويس جدا ان انا بحبك جدا وان انا بتقي الله فيك لاقصى درجه، وعايزك تبقى فاهم ان المراجعه النهائيه بتاعت مستر محمود مسعود الخاصه بينا على المنصه بتاعتنا دي من افضل واقوى المراجعات اللي انت ممكن تشوفها على الاطلاق باذن الله وحده، يعني بمشيئه الله سبحانه وتعالى. فاي تفاصيل تخص الاشتراك في المنصه من فضلك بص على الوصف وابعت لي على طول بمشيئه الله سبحانه وتعالى في الرقم اللي هو هسيبه لك في الواتس على طول، اللي هو بتاع في الوصف عادي، هتلاقيني سايب لك رقم الواتس، ابعت لي ان شاء الله وانا هبعت لك التفاصيل كامله. ندخل بقى ان شاء الله النهارده المحاضره الرابعه، ولكن انا حبيت ان انا اعمل لك اختلاف جميل جدا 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 فيما يخص بحاجه اسمها المنهج التراكمي. عشان ما اطولش عليك، انا هاخد المنهج التراكمي في حوالي 3 محاضرات ان شاء الله، هظبط لك حاجات كتير جدا جدا جدا. فبدل ما اشرح لك المنهج التراكمي على طول وادخل في تفاصيل ملهاش 30 لازمه وشرح وانت مش يعني انت محتاج انك انت تسمع المعلومه قصادها السؤال، ان انا حبيت ان انا اخليك تشتغل على المنهج التراكمي بقلب الاسئله. يعني هناخد السؤال وشكل السؤال ونبدا يا معالي الباشا ان احنا نطبق عليه كسؤال. شوف انا قلت لك ايه، كسؤال وكمعلومه. عشان ما اطولش عليك، صلوا على النبي قول عليه الصلاه والسلام وتفائل بالله خير، وما تنساش انك تدعي لي ويعني تتفائل بالله خير، وان شاء الله كده ربنا ييسر لنا كل حالنا ان شاء الله يعني. ويا رب كده التيشيرت كده لونه حلو، صح؟ عاجبني قوي اللون بتاعه يعني. يلا بينا، سمي الله وصل على رسول الله. هنا في السؤال بقى، تعالى السؤال منهج التراكمي. اول سؤال يلا عشان ما اطولش عليك، بيقول لك ان وي ار بص بعد كده at the import، بيقول لك to our. بص يا باشا، قولا واحدا في القاعده في الجزء ده انت شغال على حاجه اسمها verb to be، بعد كده انت شغال على حاجه اسمها supposed، بعد كده انت شغال على حاجه اسمها to والفعل في المصدر. فهنا لما اجي اكلمك وعلى قاعده زي دي معناها بمعنى ان انا بكلمك على حاجه اسمها من المفترض ان، ودي من اشهر القواعد لو انت فاكر ان انت درستها في الترم الثاني في ثانيه ثانوي. يبقى اذا انا عندي فيرب تو بي وعندي هنا سبوز ده، فبعملها معامله، يعني بقول لك ان احنا من المفترض علينا، يبقى انا اخد على طول قولا واحدا تصبح الاجابه على طول تو الرايت. عشان بس ما اطولش عليك، يبقى وانت بتذاكر هتلاقي عندك فيرب تو بي، تكتب كده اول معلومه فيرب تو بي سبوز تو والمصدر، ولو ما لقيتهاش يبقى انت عندك حاجه اسمها فيرب تو بي مع لفظ اسمه منت مع تو والفعل في صيغه المصدر بالتفصيل ممل. تعال بقى بص على السؤال اللي انا كاتب لك عليه ان السؤال ده اوائل الجمهوريه. هنا بيقول لك ان اي بوك ده، انا بلاقي طلبه بتيجي رايحه واخده في الاجابه، فيجي يقول لك ان اي بوك ده بعد كده سيت 25، فبيقول لك انا حجزت المقعد رقم 25 في العربه رقم 2 مثلا لو انت بتتكلم على قطار. ليه انا قلت عليه اوائل الجمهوريه؟ لان السؤال ده لما تيجي الطلبه كلها بلا استثناء هتحل السؤال ده هتيجي رايحه واخده الاجابه الى ايه، فهو يعني هو عايز يقول لك ان انا بشتغل، بقول لك انا حجزت مقعد، فبقول لك هنا فيجي عامل كده اسيت. بس الكلام ده كلام صحيح انك انت تاخد هنا اسيت بشكل قاطع. ليه احنا بنقول السؤال ده سؤال اوائل الجمهوريه؟ لان قولا واحدا لما بتشوف النقطه دي، ودي من النقاط الفارقه في مستويات الطلبه على مستوى الجمهوريه بالكامل، انك لما تلاقي اسم هنا متبوع بتمييز برقم زي 25 او اي رقم 40 او 10 ايا كان من الارقام، ما ينفعش تحط قبل الاسم ده اي ادوات على الاطلاق، لا ايه ولا ان ولا ذا. شايف الدنيا بسيطه ازاي؟ بتهزر يا مستر محمود؟ ايوه زي ما حضرتك سمعت كده. يبقى الايه غلط وان غلط واذا غلط تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اقول لك ان الاجابه نو ارتكل. صليت على النبي استبشر بالله خير كده. يبقى انا عندي دلوقتي، شوف انا بصيت للجمله ازاي، يبقى انا عندي اسم والاسم موجود مع رقم، يبقى الرقم ده اسمه تمييز للايه، تمييز للاسم ده، يبقى اوعى تحط قبل الاسم لا ايه ولا ان ولا ده ولا الكلام ده لاي سبب. اتفقنا يا بطل؟ يلا خش عشان ما اطولش عليك عشان عندنا شغل ياما جدا باذن الله. في السؤال اللي بعد كده الثاني، ليه انا قلت عليه اوائل الجمهوريه؟ لان ده من اكثر الاسئله استخداما على الاطلاق. فبيقول لك اف قولا واحدا ان الجمله الله، يعني الطالب لما يروح يبص على الجمله فيقول لك بص كده، فيجي باصص على الاجابه بتاعت وود هاف ايه، فيجي باصص على الاجابه بتاعت وود هاف، انا عايز بس على ايه نطولها كده شويه، فيجي رايح باصص على الاجابه بتاعت وود هاف اندرستود. فبالتالي طبعا لما الطالب يجي يقول لك، نسيت اقول لك
جهز كوبايه الشاي بتاعتك الجميله، نسيت ابدا بيها المحاضره، ابسط كده واضحك كده وفرفش كده، مستر محمود بيشرح لك يبقى مفيش خوف. ايوه كده، فوق كده وروق كده وظبط امورك. يبقى انا عندي هنا ايه؟ ما تضحكش لو سمحت. يبقى انا عندي هنا وضع في ايه يا باشا؟ وضع في هنا تصنيف ثالث. اوعى اوعى محاضرات المراجعه النهائيه على مستوى الجمهوريه تفوتك. مش هتلاقي محاضرات بنفس قوه محاضرات مستر محمود. يعني اللهم زدني تواضعا. يلا كمل معايا. فبيقول لك هنا وضع في تصنيف ثالث. فهنا وضع في تصنيف ثالث، تروح يا اولاد تلاقي الطالب جه رايح واخد الاجابه ايه؟ واخد الاجابه هاد اكسبلان، لا ومرفرف بقى وطالع من الامتحان محدش زيه. هنا اولا انا ينفع ان انا استخدم هاند اكسبلين يا باشا هنا، بس انا ما عنديش فاعل في الجمله. انا ما عنديش فاعل، انا ما عنديش فاعل، ما عنديش فاعل. يا اخي بص على بدايه الجمله. يا اخي بص هنا، انا بقول لك ايه؟ انا بقول لك هنا اف ها اف ها، فهنا ما فيش فاعل. اكتب فوقها كده اهو انت بتذاكر ان ما فيش فاعل. وصلت المعلومه يا بطل؟ يبقى هنا اف وتصريف ثالث قولا واحدا. يبقى شوف بص كده، اللي هو كانك بتقول لو تم شرح بوضوح. وصلت المعلومه؟ ودي من اقوى المعلومات لقاعده اف. انا عارف انك انت عايز، انا هشرح لك كل صغيره وكبيره ما تقلقش، مش هسيب لك المنهج التراكمي وان شاء الله هتدعي لي. يبقى هنا خلي بالك من حته اكس بلان. يبقى انا هنا حطيت تصريف ثالث ليه؟ يبقى اف تصريف ثالث في صوره المبني للمجهول يا بطل. النقطه اللي جايه مهمه جدا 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 وفائقه، وفائقه حرفيا، انا بحل لك بيها الغاز كتير. النقاط او الطلبه يا عيني اللي بتقع، خلي بالك انا حاططها لك كده. يعني في بعض الطلبه تيجي تقول لي ايه؟ طب يا مستر محمود حضرتك هتشرح لنا قاعده ايه؟ طبعا والله لا اشرحها لك واظبطها لك وهروقها لك على الاخر، بس انا حبيت ان انا احط لك دول تحديدا ليه؟ عشان تبقى منتبه معايا. ازاي يا مستر محمود؟ الاول وضع الايه والان ادوات النكره اللي حضرتك شايفهم قدامك. انا ما بحطش الايه والان ادوات النكره عشان انا بقول لك حرف متحرك وحرف ساكن، ماشي على راسنا من فوق والله، بس انا بحطها according to the pronunciation of the word. يعني انا بحطها طبقا لنطق الكلمه. شوف listen to me again، ان انا قلت لك according to the pronunciation. فانا حطيت لك الجزء الاول اشهر الكلمات على الاطلاق اللي احنا بنحط معاها الايه والان واللي هتوقعك في الامتحان. يلا بينا يلا بينا. انا مجمعه وكشكولك واكتب ورايا. انا عندي يونيفرسال، طبعا يونيفرسال هنا بمعنى جماعه، صح ولا لا؟ هنا اليو منطوقه، وطالما حرف اليو منطوق بيتنطق ليو، فانا هنا بعامله معامله حرف الساكن، ما بعاملوش معامله حرف المتحرك. لكن لو انت بتنطق زي مثلا لما تيجي تقول لي مثلا امبريلا مثلا، فاليو هنا اتنطقت الى ايه؟ فبقول امبريلا. فانت عايز اوصلك لايه؟ يبقى هنا يونيفرسالي، يبقى هنا خلي بالك، شوف انا حطيت هنا قبلها الايه. في اي مشكله؟ في اي مشكله؟ طيب هنا نفس الكلام، انا عندي هنا حرف اليو منطوق، حرف اليو منطوق، حرف اليو منطوق. فاذا انت بتتكلم على اتحاد، بتتكلم على زي رسم، بتتكلم على مفيد، فايا كان. يعني مثلا انت بتقولي مثلا يوسفول مثلا انفورميشن، فهنا يوسفول انفورميشن، اذا حرف اليو اتنطق الى يو، فاذا على طول انا بعملها على طول معامله الحرف الساكن، فبقول لكن في كلمات انا عارف ان انت شاطر في دول وعارف انك انت سمعتهم قبل كده، بس في كلمات يعني مثلا زي ايه؟ مثلا لو انا بكلمك مثلا يعني معلش انا هشيل بقى دول، خلاص انت ظبطتهم، هشيل انا دول تحديدا كده سريعا عشان بس نبدا ايه؟ نبدا ان انا اظبط لك التفاصيل دي بالكامل لو سمحت. تعالى بقى صلى على النبي، قول عليه الصلاه والسلام. لو انا بصيت كده هتلاحظ اي دبليو اي، والله موضع امتحان فائق جدا. فالطالب اول ما يشوف هنا اي دبليو اي يقول لك هنا هو مش فاهم اصلا يعني ايه دبليو اي، فاول ما يشوف الاي يقول لك ده حرف متحرك. وقولا واحدا عفوا يا حبايبي، وقولا واحدا يجي رايح واخد الاجابه بتاعته الى ان. فانا لو قلت ان بالشكل اللي حضرتك شايفه قدامك ده وانا ركزت عليه في الامتحان، يبقى اولا ان عشان الحرف ده اجابه خاطئه. طب ليه يا مستر محمود؟ لان اولا دي معناها اصلا انثى الخروف وبتنطق الى يو. خلي بالك، شوف بص كده انت بتتكلم بجد؟ والله العظيم يو مش ايوي ولا الكلام ده، لا نطقها مختلف تماما. فعلشان كده انه نطقها اختلف عن حقيقه الكلمه الموجوده، فلذلك اخذت هنا الايه، ما اخذتش ان هنا. قولا واحدا. وصلت المعلومه؟ تعالى بص معايا. انا عندي مثلا طالب تاني شاطر بيذاكر، فيجي يقول لك ايه مثلا؟ one way street، طريق مثلا زي ما انت بتقول مثلا، او شارع اتجاه واحد مثلا، يعني مفيش مشكله. طبعا انت عارف ان دي صفه مركبه. فهنا بالتالي لما يجي الطالب يبص في الامتحان
يقول لك اصل الاو حرف متحرك. لا بص كده listen to my pronunciation carefully، اسمع النطق بتاعي وانا بنطق كويس. فانا بقول لك بص كده، بص مش انا بقول ايه، بقول one way وا ما نطقتهاش الى او صريحه، فاذا هنا الاو كانك بتقول نطقتها الى دبليو، فاذا هنا تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا بنطقها الى ايه. ايوه كده، شفت احنا جبناها ازاي. طب مثال كمان، انت بتتكلم على يورو، فاذا يورو اللي قدامك دي، ما هو معلش انا لما اجي اتكلم على يورو فاذا انا ما نطقتش الاي، يعني هنا في الكلمه انا ما نطقتش الاي معلش في الكلمه. فمعلش لما تيجي تبص على الكلمه كويس وتيجي تبقى فاهم الكلمه جايه ازاي وماشيه ازاي، فبالتالي على طول لما اجي ابص للكلمه اهو ادي يورو اهي، يبقى هنا تيجي قايل طب ليه؟ شوف انا نطقت ايه؟ نطقت يورو. زي مثلا لما تيجي تقول لي مثلا على سبيل المثال اور، بص كده فبتقول اور، فعشان كده انا قلت ان اور. وصلت المعلومه؟ فعشان كده انا حطيت الايه هنا قولا واحدا. طيب انت عندك هنا الكلمه اللي جايه دي بمعنى وريث، استنى هنطقها لك دلوقتي وحاول تاخد بالك من النطق بتاعي. بص كده بتنطق في لغتين، احنا عندنا بريتش وامريكان صح كده، ده مفيش فيهم كلام. فوانت بتيجي تنطق في احيانا بتسمع النطق من الناس فيقول لك وفي بجد بتتنطق نطق اخر تاني اسمه بالشكل اللي انا بقوله ده ايه، بالشكل اللي انا قلته ده كده. فلذلك هنا انا نطقتها هنا الى ايه؟ الى اي، فانا عملتها معامله الايه؟ عملتها معامله المتحرك، لان اللي مسكني هنا اولا دي بمعنى وريث، اتفقنا؟ فاحنا بنقول مثلا بالشكل اللي انا شايفه ده، فاهم؟ احنا مش معوقين هنا ولا حاجه والعياذ بالله، خلاص. فاذا هنا انت لاحظت ان انا نطقتها الى ايه؟ نطقتها الى فاذا اتعاملت معامله الحرف المتحرك مش الساكن. يبقى عشان كده ودي من اشهر الكلمات كموضع امتحان، وموضع امتحان خطير جدا لما يجي لك في الامتحان. طيب انت نفس الكلام لما تيجي تبص على كلمه اور، خلاص بص بقى للكلمه. طبعا انت عندك ام بي اي زي مثلا احنا بنسميها كماجستير في اداره الاعمال والكلام ده الى اخره، اتفقنا كده؟ طيب اذا بص انا نطقت ازاي؟ انا نطقتها الى ام مكسوره كده صح؟ فاذا نطقت كحرف ايه؟ متحرك وليست ساكن. فعشان كده وانت بتشتغل فتيجي قايل ان ام بي اي. مثال كمان، انت عندك مثلا مثال من عندك الاس مثلا موجوده قدامك، فانت لما بتيجي تشتغل على الاس اللي موجوده قدامك شوف انت بتنطق تقول ايه؟ انت بتقول اس صح ولا لا؟ فبالتالي اس دي فبتقول ان اس ام اف، فاهم؟ زي لما اجي اقول لك اس ام اس، فاس ام اس هنا اللي قدامك دي فجاي الان اس ام اس، اتفقنا يا بطل؟ حلو قوي. زي اس او اس ده الطوارئ فجاي الان. مثلا لما تيجي تقول اف بي اي فتيجي قايل ان. اتش فتيجي قايل ان. تيجي قايل اكس شفت الاي زي عامله زي، فاهم ازاي؟ لما اجي اقول لك اس اي فاهم ازاي؟ فبقى جاي لك كده اكس راي، ماشي. لكن لو قلت بي سي ساكن يبقى اقول بي بي سي، لو قلت اوان يبقى جاي له عادي اوان اوف. يبقى هنا الاو ما تعاملش معامله الحرف المتحرك، هنا بنطقها بعملها معامله الحرف الساكن. احنا لو جينا كتبنا لطالب ايا كان من الطلاب، فجينا كتبنا له ايه مثلا؟ يو تيرن، فيو تيرن طبعا اليو تيرن اللي جاي ده، فاذا يو يقول لك ده متحرك، لا طالما اليو نطقت الى يو فتعامل معامله الحرف الساكن، فبقول لك لما تيجي تتكلم على تن. وعلى فكره النقطه دي بقى انا عايز اشرحها لك باتقان شويه. تعالى بقى صلي على النبي كده واستمتع، انا عايزك استمتع بجد. تعالى يا باشا صلي بنا على النبي، قول عليه السلام. بص يا باشا انا دلوقتي عندي حاجتين، انا بتكلم على 10 باوند صح كده مثلا اهو 10 باوند نوت، انا بقول لك 10 جنيه. بص لاحظ 10 انا نطقت 10 ان التي حرف ساكن، فعشان كده جيت قايل اتن. لكن لو بصيت ان انا بقول لك مثلا ولد عنده 8 سنين فبقول لك 8 year، بص كده. فاذا هنا تيجي قايل ان. انت عارف هو مش هيعملها لك كده في الامتحان، عارف هيعملها لك ازاي؟ هقول لك هيضحك عليك ازاي. هيجي حاطط، انا حطيت هنا الايه؟ هيجي حاطط لك 8 وحاطط لك يير ويجي حاطط لك بوي، فيقول لك ولد عنده كام سنه؟ فيقول لك ولد عنده 8 سنين، ويقول لك تاخد الايه؟ اتفقنا ولا تاخد الان؟ فاذا تصبح الاجابه قولا واحدا ان ما ينفعش اخد الايه، فتصبح الاجابه ان انا اخد مين؟ ان انا اخد الان وانا غمض عين. ليه يا مستر محمود؟ لان انا عندي 8 اللي هو 8 انا نطقتها بحرف متحرك وليس ساكن. اتفقنا يا بطل؟ زي ما احنا قلناها بالشكل ده كده. عايزك بقى تكتبهم بالله عليك وما تنساهمش ابدا، وان شاء الله باذن الله لو حب يمسكك في الامتحان هيمسكك فيهم، وبرضه ان شاء الله انت تجتازهم. تعالى يا بطل بقى نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لك صم دير
وهنا النقطه اللي جايه صمدير هنا بمعنى انا بسميها بعض الغزلان عادي، في اي مشكله كده؟ فهنا صمدير احنا ممكن على فكره نعاملها معامله الجمع، هي بتعامل معامله المفرد على حسب السياق وتعامل معامله الجمع على حسب السياق. يعني مثلا انا ممكن اقول لك ادير بالشكل ده كده، فجاي لك از كده عادي، وهنا جاي لك هنا صم ايه؟ صمدير، فهنا هنقوله خلاص هنعملها معامله الجمع، فهنقول ار او هاب. بس احنا فوجئنا ان اولا از هنبعد از دي خالص عشان انا عندي هنا صم وعندي هتبين اجابه مالناش علاقه بيها، مش هينفع ان انا احط ماضي تام هنا، يعني خليك واعي. فهنا الراجل ده حاطط لك اجابتين، جايب لك هاف وجايب لك يا باشا انا ما ينفعش ان انا اخد هاف الا لو كان معايا هاف بين عشان الاي ان جي، فتصبح الاجابه الى مين؟ الى ار على طول. يبقى انا حطيتها هنا كجمع عادي، خلي بالك من نقطه شبه دي. يبقى لو قلت ادير از، لو قلت صم مثلا دير، فبقول ار الى اخره، اتفقنا؟ اما السؤال الفائق، ليه انا بقول ان السؤال ده سؤال اوائل الجمهوريه؟ السؤال ده عشان هو مش مألوف، اتفقنا كده؟ بص معايا، هو السؤال الرابع بيبدو، شوف انا بقول ايه؟ بيبدو، استنى بس اما اعملها لك كده اهو، يعني بيبدو للوهله الاولى ان هو سؤال سهل، يعني سؤال ما فيهوش اي مشكله. فيجي الطالب طالع في الامتحان، طبعا انتوا عارفين انظمه الثانويه العامه الجديده بتبقى ماشيه ازاي، فليه بنقول السؤال الرابع ده سؤال اوائل الجمهوريه يا معالي الباشا؟ تعال ما اقول لك ليه. اولا صلوا على النبي، قول عليه الصلاه والسلام. الجمله بيقول لك ان there was no more orange juice، فبيقول لك ان she asked for another glass. هي دلوقتي هو على فكره هو ما فيش عصير برتقال زياده، وفجاه بنلاقيها بتطلب هي عايزه كوبايه. بص بقى، هنا انا لما اجي اكلمك على بط وبط ستيل، انت ممكن تتلخبط فتقول ان الاجابتين صح، هي دماغه طلبت معاه، انا عارف انك شاطر وهتقول ان الاجابتين صح، بس هنا خلي بالك بقى في اجابه افضل من اجابه اخرى على الاطلاق، لان بط هنا انا بستخدمها للتناقض، اتفقنا؟ بين فكرتين، اتفقنا؟ واضحين تماما، واضحين تماما. شوف انا قلت ايه؟ واضحين تماما، واضحين وضوح الشمس. طيب حلو قوي. طب وبعدين يا مستر محمود، بنلاقيه في المثال ده اولا ليه بقى؟ اولا اجابه بط هتبقى اجابه ضعيفه شويه، ضعيفه شويه ليه؟ يعني مثلا انا ممكن اقول لك ان هو ذاكر كويس ولكن هو جاب درجاته قليله، خلاص دي تناقض بين فكرتين واضحين تماما. لكن ليه بات ستيل؟ بات ستيل خلي بالك هو بنسميها تناقض، اتفقنا؟ لفكره واضحه وحقيقه تامه. وحقيقه ايه؟ خلي بالك من كلمه وحقيقه تامه دي عشان تبقى واعي ليها وانت بتذاكر. تعالى ما افهمك، يعني مثلا انا بقول لك ايه؟ هفهمك. انا بقول لك بص هو ما فيش عصير برتقال، دي خلي بالك دي حقيقه ثابته اهو، وبالرغم من كده ان هو شوف ومع ذلك، ما هي بات ستيل هنا انا بقول ولكن ما زال، واحنا بنقول ولكن مع ذلك، ولكن مع ايه؟ مع ذلك. فتصبح الاجابه ان بات ستيل قولا واحدا معناها ان هو بيناقض حقيقه معروفه للناس كلها. يعني ايه مثلا؟ انا هفهمك. انا بقول لك دلوقتي ما فيش عصير برتقال زياده، فما فيش عصير برتقال زياده يبقى ما فيش زياده، هو عارف ان ما فيش، ومع ذلك برضه هو بيطلب زياده، فهو معلش احنا بنقولها بالبلد كده هو بيتنح معايا، انت يا عم انت بترخم معايا في الكلام ليه؟ فهو عارف ان مفيش اكل في الثلاجه ومع ذلك برضه بيطلب. شفت انا عملتها ازاي؟ عشان كده اخدنا بط ستيل، فبط ستيل اقوى مليون مره من استخدام هنا بط. موضوع امتحان رائع للغايه، اتفقنا؟ ذاكر كويس جدا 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 جدا، وان شاء الله هتدعي لي وانت بتذاكره وبتشتغل فيه. في السؤال الخامس بيقول لك نقط ذا تشالنج، ايه اللي ماسكك في مفتاح لي السؤال ده؟ مش عايز اطول عليك بس في الايه، في التفسير. فانا عندي هنا التشالنجز. اولا التشالنجز دي انا عملتها معامله الاسم، ايوه كده، ايوه كده. اولا هاويفر مش هينفع، ليه؟ لان هاويفر اذا جاءت في بدايه الجمله، فهاويفر عايزه بعدها صفه او عايزه بعدها حال ثم فاعل ثم فعل، فقال لك مش هتنفع، خلاص انا مش هينفع استخدم دي. طيب اولزو عايزه جمله كامله، فاولزو هنا اتفقنا عايزه ايه؟ عايزه كده، يبقى تقول كده جنبي جمله ايه؟ جمله كامله، ايوه كده برافو. وان سبايت عايزه اوف، يبقى دي اجابه غلط، فتصبح الاجابه ديسبايت. يبقى كده كده اصل ديسبايت وانت شغال عليها او ان سبايت اوف، فكده كده عايزه بعدها الاسم او الفعل منضاف له الايه؟ الاي ان جي قولا واحدا، اتفقنا يا بطل؟ يبقى انا اخدت ليه ديسبايت؟ عشان انا عندي اسم صريح. يلا اللي بعد كده، سؤال جميل جدا، ليه؟ لان ده موضوع امتحان سهل جدا وبسيط جدا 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 جدا. يعني مثلا انا بقول لك هنا ايه؟ على فكره هنا وانت بتتكلم على، احنا بنتكلم على اسم جريده صح؟ وما تقلقش هو هيحطها لك في الامتحان بين علامتين تنصيص او بنسميها الكوتيشن ماركس والكلام ده زي ما انت عارف. فالنقطه شبه دي، يبقى انا بتكلم زي مثلا انت بتتكلم على ايه؟ مثلا الف ليله وليله مثلا، بتتكلم مثلا على اي روايه، فهو يبان لك ان هي في صيغه الجمع. لا يا باشا، ده بنسميه عنوان جريده او بنسميه اسم جريده عامه، فاذا تعامل معامله المفرد.
وصلت؟ يبقى ما ينفعش ان انا اخد هاف، وما ينفعش ان انا اخد ار، ما ينفعش ان انا اخد وير، فتصبح الاجابه الى از. فعشان كده وانا بتعامل في الامتحان على سؤال زي ده ابقى واخد بالي ان ما تقلقش ان هو بيجيب لك اشهر الجرائد واشهر مثلا، او يجيب لك مثلا اسم مثلا قصه، وما تقلقش هيقول لك هو عباره عن روايه. فاهم ازاي؟ زي مثلا لورد اوف ذا فلايز اهو، لورد اتفقنا اوف ذا فلايز، صح ولا لا؟ يبقى دي اسمها، عشان كده احنا بنسميها دي روايه. فالروايات تعامل معامله المفرد ولا تعامل معامله الجمع على الاطلاق، حتى لو كانت منتهيه بالايه؟ باس الجمع. تعال في السؤال السابع، بيقول لك ان اورنج ما ينفعش تقول ان اورنج. طب ليه؟ لان انا لو قلت ان اورنج يبقى المقصود قولا واحدا بان اورنج ان دي برتقانه بتتاكل. وصلت المعلومه؟ طب يا مستر محمود اعمل ايه؟ المقصود بكلمه اورنج هنا اللي هو اللون البرتقالي، فبيقول لك is my favorite color. يبقى ما ينفعش ان انا استخدم لا ايه ولا ان ولا استخدم ازاي، فتصبح الاجابه نو ارتكل، لان الالوان من الاسماء اتفقنا الغير معدوده. معلش سامحني والله ان انا بجري معاك، بس عشان عايز اوفر لك وقت برضه للي جاي بعد كده. تعالى صلى على النبي. بيقول لك يا باشا اي ريجريت، فطالما هنا جايب لك اي ريجريت هنا يبقى هنا انت بتتكلم على ايه؟ انت بتتكلم على ريجريت والاي ان جي. نكتب يلا كده تحت كده، ادي ريجريت اهي خلاص، والفعل متضاف له الاي ان جي، قولا واحدا بتساوي وش وبعد كده فاعل وبعد كده مثلا ماضي تام. ده يعني فاهم الفكره ماشيه ازاي؟ دي نقطه مهمه جدا لو على حسب يعني المعنى. خلينا نشوف الاول. فهنا هنشوف على حسب، انا ممكن يبقى ماضي تام ممكن يبقى ماضي بسيط. هنشوف. بيقول لك انا بندم ان انا بدات ان انا ادخن، يبقى انا اتمنى ان انا ايه؟ ان انا ما كنتش ادخن، صح ولا لا؟ فهنا اولا اجابه didn't start اجابه غلط. شوف انا بعتها اول اجابه، بعتها لك اول اجابه انا جريت عليها ان انا ابعدها. ليه؟ لان احنا بنقول دايما اول ما تلاقي ريجريت مع الاي ان جي دايما بص عود نفسك كده، اكتب يلا ورايا ها ريجريت فعل متضاف له اي ان جي. يبقى انت هنا مثلا عايز ماضي تام منفي مثلا. طب انت عندك ريجريت اتفقنا مع نوت والاي ان جي مثلا، يبقى ماضي تام مثبت على حسب طبعا المعنى، على حسب الدنيا ماشيه معاك ازاي. وصلت؟ عشان برضو خلي بالك اصل هو ممكن يكون ماضي يعني في صفه مش عارف ايه الى اخره. طيب معنانا من المواضيع دي كلها، يبقى اذا اول اجابه هنبعدها كانت، يبقى كده بعدت اجابتين. وصلت المعلومه؟ طيب فهنا الاجابتين يبقى وضنت برضو اجابه غلط، فتصبح الاجابه قولا واحدا الى ماضي تام. شوف انت شاطر ومتميز جدا وبالراحه. اكتب عندك ريجريت اي ان جي، عندك مثلا وش او would rather يبقى انت عايز معاهم ماضي مثلا تام منفي على حسب. طب ريجريت نوت والاي ان جي يبقى انت عندك ماضي تام مثبت مع وش او would rather على حسب برضو انت بتشتغل على ايه. خلاص يا بطل، خش على اللي بعد كده يلا وصلى على النبي قول عليه الصلاه والسلام. تعالى يا باشا في السؤال اللي بعده بيقول لك اي وش. هو الراجل بيقول لك والله يا جماعه انا اتمنى ان انا اكون طيار، يبقى ده اسمه تمني في المستقبل. تمني فين؟ في المستقبل. فاذا يبقى فاعل ها مع وش ايوه مع فاعل برافو، يبقى انا باخد كود مع الاي مثلا والوي مع الاي والايه، وعندك هنا وود مع باقي الايه؟ مع باقي الضمائر. فهو بيقول لك انا اتمنى ان انا لما اكبر ان انا اكون طيار. يبقى ما ينفعش انك تاخد احد بين لان ده مش ندم ولا ينفع كود ولا ينفع وير ولا ينفع وير. فاذا قولا واحدا تصبح الاجابه الى مين؟ الى كود بي. اكتب المعلومات دي، احنا بنراجع منهج تراكمي. خلاص يا بطل كده يلا بينا للسؤال اللي بعده. تعالى في سؤال اوائل الجمهوريه. ليه انا اصريت ان انا اكتب السؤال ده اوائل الجمهوريه؟ اقول لك انا اصريت ليه ان انا اكتب عليه اوائل الجمهوريه. اولا لان غلطه بسيطه انت بتغلط فيها نتيجه سهو مش نتيجه مستوى والله ابدا. اولا انا عندي هنا اترافلر، المقصود بكلمه اترافلر هي بمعنى مسافر. طب ما هي اترافلر برضه هي لما اجي اقول لك ستودنت. طب اترافلر وستودنت هي لما اجي اقول لك اتشيلد. اظن فهمت انا عايز اوصل معاك لايه. طب واترافلر هي ستودنت او اتشيلد هي لما تيجي تقول لي اتيتشر او تيجي تقول لي ادكتور. اظن ايوه احنا مش عارفين نحدد نوع الجنس الشخص هل هو مذكر ولا مؤنث. اذا قولا واحدا في نقطه شبه دي لما يجي لك نقطه شبه دي يبقى اذا الضمير العائد عليها ايوه برافو عليك انا سامعك بيكون زي. وصلت؟ يبقى انا حطيت هنا ايه؟ قال لك ان تقريبا في مسافر ركن العربيه بتاعته قصاد البيت بتاعي. وصلت ولا لا؟ يبقى اذا هنا ما ينفعش ان انا اخد شيء ولا هي. اصل انا لو قلت بقى اترافلر مثلا اللي شعرها كذا ولابسه فستان كذا يبقى ده مؤنث يبقى ده شيء. لكن هنا انا ما اعرفوش فاذا بنعامله معامله صيغه الايه؟ الجمع. برافو عليك الله ينور هنا جامد الله بص انا مبسوط بيك قوي. فحاول تكتب. يبقى اذا طب يا مستر محمود لو قال لي مثلا طفل، لو قال لي طفل مثلا وقال لي طفل مثلا
لابس بنطلون مثلا او لابس سوت مثلا لونها مثلا اسود مثلا، خلاص يبقى ده مذكر. طب لو قال لك مثلا ان اتشيلد مثلا ويز جرين سكير، مثلا بيجيب خضره مثلا او بيجيب مثلا بلاك سكير الى اخره، خلاص يبقى بنت، يبقى شي. عاش، الله ينور. تعالى بقى اما اعمل لك ريفرش كده سريع على القصه، وما تقلقش انا هراجع لكم القصه مراجعه محترمه. بس انا عايز افاجئك ان مراجعه القصه كده في 5 اسئله ب5 اسئله، ان دي اسئله كتاب الوزاره، يبقى ما ينفعش لا انت ولا اي حد يهمل الاسئله تحت اي سبب من الاسباب. تعالى يلا كده مع بعض نراجع، وما تقلقش انا بس بعمل لك ريفرش لعقلك، لكن مش براجع لك القصه المراجعه الكامله اللي في دماغك. تعالى بقى بص للسؤال الاول، خلينا كده نحدد السؤال. بيقول لك في السؤال الاول ايه؟ بيقول لك ان ليه ادموند طبعا تم احترامه بواسطه طاقم الايه؟ طاقم السفينه مثلا او الطاقم بتاع كذا. بيقول لك بعد موت الكابتن، زي ما انت عارف، انت عارف كويس جدا ان بعد موت الكابتن بتاع السفينه بتاعهم ايا كان يعني، فطبيعي ان هو سلموا القياده كامله. اولا اللي هتقول الاجابه النموذجيه ان ادموند توك كوماند اوف ذا شيب ويل، ان هو فعلا ان هو وجه الاوامر واخد زي ما بنسميها كده استلم الرايه ووجهها بالشكل الصحيح. هتيجي قايل هتيجي قايل ان هي سيلد طبعا سبو ستورمز، برضه نفس الكلام، ان هو كان بيبحر برضه يبحر، خلي بالك، في خلال العواصف او من خلال العواصف او عبر العواصف. وطبعا ده بيدل على مدى قوته عشان تبقى فاهم كويس جدا، وبسبب صغر سنه، ما هو صغير في السن، فهم كانوا متوقعين ان هو يفشل تماما. لا، هو تولى فعلا القياده بالشكل الصحيح. وكمان ان هو حمى، خلي بالك بقى، البضاعه الكارجو، وكمان جاب السفينه، فعلا السفينه وصلت الى ارض الوطن بسلام وامان سيفلي، ولذلك هي شوت جريت سكيل طبعا اند بيرفي. وهنا مهم جدا انك انت تكتب القصه بطريقتك واسلوبك، وانك انت تدرب ايدك على كتابتها وانت قاعد في البيت. طيب السؤال الثاني بيقول لك وات كان وي جس، نقدر نخمن ايه بخصوص، خلي بالك من السؤال، شخصيه ادموند من خلال ان هو بيتولى المسؤوليه على السفينه. ده سؤال مهم جدا، افتكر ان دي اسئله كتاب الوزاره. فالاجابه النموذجيه ممكن تجيب الاجابه خير الكلام ما قل ودل. هتقول بمنتهى البساطه ان الراجل ده، بص كده، ان الراجل ده يعني ان هو يا مستر محمود، استنى بس اما اطلع لك كده، اتفقنا ان الراجل ده ايه؟ هو ان الراجل ده بريف، فبريف يعني شجاع، وكمان ان هو لويال طبعا عنده ولاء. وخلي بالك ما هو ولاءه ده هو اللي وداه في داهيه، لان طبعا الولاء بتاعه والامانه بتاعته هو فيه 3 صفات اهم من بعض، ان هو بريف، ان هو شجاع، وان هو لويال عنده ولاء، وان هو اونست امين. الصفات دي كلها اتجمعت فيه، وبرضه زي ما انت عارف بالرغم ان الصفات دي كانت كويسه جدا الا ان هي اذته برضه. طيب هتقول ان هو شجاع، وهتقول ان هو عنده ولاء، هتقول كمان ان هو اكتس فاست، ان هو بيتصرف بسرعه. طب يا مستر محمود معلش يعني، ولو انا كتبت الاجابه بالشكل هتاخد الاجابه كامله، ما تقلقش ما تقلقش، والله من النوادر على فكره ان حد بينقص في القصه. اهم حاجه اخطاء الجرامر بتاعتك تكون قليله، السبيلنج مظبوط، خير الكلام ما قل ودل. كمل ان هي ثينكس طبعا كليرلي، ان هو بيفكر طبعا بوضوح، وطبعا عقله موجود معاه زي ما انت عارف وقلنا من شويه، ودايما بيهتم، خلي بالك، كيرز اباوت ديوتي والناس، فهو دايما اهتمامه بالواجب بتاعه الاساسي، واهتمامه بالناس اللي موجوده على السفينه برضو، ده الاهتمام الثاني. طيب السؤال المهم جدا بالنسبه لنا ان بيقول لك ان هاو داز ذا ارايفل طبعا، فبيقول لك ات مارسيليوس، فبيقول لك سيت ذا ستيج فور بوس هوب اند دينجر ان ادموندا. السؤال ده رائع للغايه. ازاي؟ بيقول لك ازاي وصول السفينه في طبعا الميناء الخاص بمارسيليا، بيقول لك ان ده بيبدا يحط المرحله الخاصه بحاجتين، الحاجه الاولانيه بحاجه اسمها الهوب الامل، والحاجه الثانيه اسمها دينجر الخطر. طبعا انت عارف بالنسبه للامل ان انا اقول لك ان هي از بروموتد، ان تم ترقيته تو بي ا كابتن، ان هو يكون كابتن او الى كابتن على طول، تو كابتن على طول. وكمان والامل الثاني ان هي از جوينج تو ماري ميرسيدس، ان هو هيتجوز طبعا ميرسيدس. وبالنسبه كمان ان هو كان سعيد، ولكن ان هي از هابي. خلي بالك، فلذلك هنا خلي بالك انت ممكن بقى تزود ايه في حته الخطر، ايه؟ ان ده برضو، ان كل ده بيحيك مؤامره ان ده يفسد السعاده بتاعته. طب هنشوف السؤال ده كمان بطريقه تانية دلوقتي. بيقول لك هل بتعتقد، السؤال بقى الجامد والتحفه قوي، فبيجي يقول لك هل بتعتقد ان ادموندز لويالتي، هل بتعتقد ان ولاؤه للكابتن كان اهم مليون مره من ان هو يوصل لعائلته بسرعه؟ فطبعا مهم جدا ان هو كان حريص جدا على ان السفينه ترسو بامان.
فطبعا هقول يس طبعا، لان طبعا زي ما انت عارف ان البحار الجيد لازم يحمي السفينه بتاعته وطاقم السفينه اولا باي دوينج طبعا ديوتي، ان هو بيعمل الواجب بتاعه، ان ادموند فعلا يستحق، ان هي ديزيرف، ان هو استحق ان هو يكون الكابتن. والثقه دي تقدر تساعد طبعا زي ما انت عارف عائلته فيما بعد ان هم يعيشوا سعداء وهيعيشوا في مستوى راقي للغايه. اتفقنا يا باشا؟ السؤال اللي بعد كده بيقول لك لو انت مكان ادموند هل انت هتتصرف بشكل مختلف مع السفينه وطاقم السفينه؟ يعني هتعامل كل واحد بطريقه؟ لا طبعا، ان I would have done the same، هعمل كل حاجه زي ما هي وهعامل كل واحد زي ما هو. ان I would bring the ship برضه home safely، اتفقنا ان انا برضه هجيب السفينه بامان وان انا مش هاثر في اي حاجه تخصها. اتفقنا يا بطل؟ دول اول 5 اسئله، ان انا بس بعمل لك ريفرش لعقلك، افتكر ان ال5 اسئله دول كتاب وزاره واوعى انك انت تهملهم بالله عليك. تعال السؤال اللي بعد كده بيقول لك ايه في السؤال اللي جاي؟ بيقول لك I can't carry the box، انا مش قادر ان انا اشيل الصندوق. فبيقول لك it's too heavy. عارف السؤال ده بقى، السؤال ده اللي احنا بنسميه سؤال السهل الممتنع. طب ليه يا مستر محمود السؤال السهل الممتنع؟ انا اقول لك، لان الطالب بيجي ماسك القاعده دي فيقول لك انا عندي هنا تو مع الصفه مع تو مع المصدر ايا كان، يعني ايا كان تو مع صفه تو مع الايه؟ مع المصدر. كده في اي مشكله بالنسبه لنا؟ ما فيش يا مستر ان شاء الله اي مشكله. فاذا اول اجابه ابعدها ان انا اشيل الاجابه بتاعت بي كارينج، وان هنا انا هشيل طبعا في الاجابه اي اجابات. فهنا يا عيني هيبدا يشيل دي كمان، لان هو بيقول لك تو والصفه تو والمصدر. هيبدا الطالب يحتار ما بين اجابتين، ايوه يقول لك ده الشنطه او الصندوق، فيقول لك الصندوق لا اوعى تعمل كده، يبقى تو والصفه تو والمصدر وتلتزم بسياق الرجل. شايف السؤال ده؟ السؤال ده اسهل مما تتخيله. شوف انا لو جبت عيل في ثالثه اعدادي هيجاوب السؤال ده بجد، هيجاوب السؤال ده مش هيغلط فيه. طب ليه انا اغلط فيها يا مستر محمود؟ نتيجه قله الممارسه، ده رقم واحد، وكمان انك انت ما ركزتش فيه. فما ينفعش انك انت تحط هنا ات لاي سبب فتصبح الاجابه الى كاري قولا واحدا. بس الموضوع بسيط خالص. يبقى شوف السؤال صعوبته في ايه؟ ان هو حاطط لك الضمير بتاع ات. خش على اللي بعده. بيقول لك ان nothing is more satisfying than completing a challenge طبعا. فبيقول لك هنا الاول ده سؤال مزيف، يلا بينا. nothing اولا الضمير العائد على بيكون ات يا باشا قولا واحدا، يبقى خلي بالك من الحته دي. فاذا هنا الاول انا ما ينفعش ان انا اخد ار ذي ولا ار انت ذي خلاص، لان انا قلت الضمير العائد هو ات. كده اتفضل لك بقى. احنا قلنا في السؤال المزيل ايه؟ ان كل مثبت يحول الى منفي وكل منفي يحول الى مثبت ما لم يوجد مانع، وهنا ده مانع. يبقى اذا هتنزل از زي ما هي، يبقى تقول از ات. سؤال سهل جدا لكن بعمل لك ريفرش بيه كموضوع امتحان. من ضمن الاسئله السؤال 13 بيقول لك ثرو ذا بول، يعني ارمي الكره. هو هنا بيلعب على ايه؟ هنا بيلعب على حاجه اسمها البروناونز، يعني بيلعب على حاجه اسمها الضمائر. فاذا هو بيقول لك هنا ارمي الكره ليا من فضلك، فهو هنا ما ينفعش ماين، لان اولا ماين اللي موجوده قدامك ده ضمير ملكيه، وضمير ملكيه عايز قبليه الشيء المملوك فمش هينفع. وماي صفه ملكيه عايزه بعدها الاسم المملوك زي ما انت عارف. وعندي هنا ات مش هتنفع، يبقى تو ات اي ام ويتي، هو بيتكلم على نفسه، يبقى هنا تصبح الاجابه الى مين؟ بس كده. يبقى هو هنا عايز منك ضمير مفعول، نقطه خايبه جدا لكن كمان تراكمي. طيب في السؤال ال 14 بيقول لك ايفري وان. اول حاجه زي ما انت عارف ان اي حاجه مثلا انا بكلمك على ايفري مثلا، بكلمك على صم مثلا، بكلمك على اني مثلا، فاذا وجود افري او صم او اني يبقى الفعل اللي بعدهم بيعامل معامله المفرد قولا واحدا، لكن الضمير العائد عليهم بيكون الجمع. لكن هنا في نقطه مهمه بقى، اولا انا هشيل الهاف وهشيل الار، ونقطه سهله جدا وخايبه جدا ومالهاش 30 لازمه، لكن برضه ما ينفعش تغلط فيها. فبيقول لك every one not responsibilities، مسؤوليات. فاذا هنا بيتكلم على الامتلاك، يبقى في الحاله دي ان انا بتكلم على every مين؟ بتكلم على every one. فانا بكلمك هنا على هاز لان هاز جاي بعدها الاسم الايه؟ المملوك. بسيطه خالص. انا ما ينفعش اخد از لان مثلا از مثلا عايزه از ات هوم او از والاي ان جي الى اخره. في السؤال 15 وده من اسئله المنهج التراكمي المهمه جدا ان لازم يكون عندك درايه بيها. اولا ثينك اللي حضرتك شايفها قدامك دي لا توضع في الاي ان جي على الاطلاق اذا جاءت بمعنى مثلا يعتقد. لكن انا هقول لك على طريقه حلوه قوي، لو انت لقيت حرف جر مثلا زي اوف او اباوت مثلا، فاذا هنا بتكون بمعنى يفكر. فاذا ثينك هنا قولا واحدا ان تصبح الاجابه ان ثينك تتحط في الاي ان جي. فاذا اولا ان هي اوف ا بلان تو امبروف هيز جريدز، فبيقول لك ان سكول ات ذا مومنت، في اللحظه دي ان هو بيفكر في خطه ازاي ان هو يحسن الجريدز بتاعته في المدرسه. فاذا تصبح الاجابه الصحيحه قولا واحدا از ثينكينج قولا واحدا. ما تحاولش انك تفكر. ليه؟ اقول لك لسبب، لان هنا لو بصيت في الاجابه هتلاحظ في الاجابه الموجوده قدامك دي ان هو حاطط لك اصلا ذا
مومنت. فالفكره بتاعت at the moment هو عايز اي ان جي، فبالتالي هنا thought مش هتنفع، have thought مش هتنفع. فهنا خلي بالك لو انا بقول لك مثلا ايه رايك في كذا، يبقى انا بقول لك do you think يعني انت بتفكر الى اخره، ايه رايك في حاجه زي دي. لكن انا think عندي هنا بمعنى يفكر، لما يجي معاه حرف الجر زي اوف، زي ما يجي معاه حرف الجر زي اباوت، فتصبح الاجابه ان انت بتحط هنا يا باشا الاي ان جي قولا واحدا. اتفقنا يا بطل؟ تعالى كمل معايا، صلى على النبي. هنا بيقول لك السؤال الجميل قوي، بيقول لك ان ذا نوت روم واز. الاول خلي بالك، بص خليك واعي زي استاذك كده، حدد الفيرب تو بي. طالما انت بتتكلم على منهج تراكمي، الفيرب تو بي ده بيعامل معامله المفرد، فطالما مفرد يبقى البنات، هو بيقول لك حجره البنات، فهو حجره البنات، يبقى الكلام كله على مين؟ الكلام مش بيتكلم على البنات، هو بيتكلم على حاجه اسمها حجره البنات. سريعا كده كمنهج تراكمي. فاذا في الحاله دي ان انا ممكن ان انا اقولها باجابتين، اقول لك ذا جيرلز ابستروفي، اتفقنا اس واجي حاطط روم، واقول حجره البنت برضو مفرد عادي تمشي. وممكن اقول لك برضو ذا جيرلز، اتفقنا كده جمع، وجاي لك روم، وجاي لك برضو واز. قال لا طب ليه يا مستر محمود؟ لان هو في كلتا الحالتين هو يقصد الحجره، ما يقصدش هنا البنت او يقصد حتى البنات، هو يقصد هنا حجره فقط. فاذا تصبح الاجابه بي صحيحه والاجابه سي صحيحه. وده سؤال لطيف خالص برضو عشان تظبط الدنيا بتاعتك وانت مركز فيه في الامتحان. اما السؤال ال 17 منهج تراكمي تحفه. ليه بقى؟ لان فعليا اللي هيقع في السؤال ده هو الطالب اللي بيجري باقصى سرعه في السؤال. ليه؟ تعال اما اقول لك. اول حاجه انا عندي اف، فاف لو بصيت لها كده بلاقي ان انا عندي حاجه اسمها had written were. هنا المفاجاه ان الطالب اول ما يشوف had يحسب ان هي حاله ثالثه، بس انت ما اخدتش بالك ان عشان اجيبها، بص كده هو قال لك ايه؟ قال لك had a written، اتفقنا، وجاي قايل لك هنا في الجمله work. اوبا ايوه استنى يا مستر محمود فهمتك، انت حضرتك تقصد تقول ان هو بيقول لو انا كان عندي عمل مكتوب. فاهم الفكره ماشيه ازاي؟ وصلت؟ يبقى اذا العمل الكتابي او العمل المكتوب هنا هتلاحظ ان اتعامل مع السؤال باحترافيه شديده. على فكره هو بيلعب على الاعصاب في السؤال ده، لان هنا انت عندك هذا وهنا ده كله اصلا عباره عن اسم مع صفه. فهمتك. اقول لك انا مثال من عندي، استنى، لا انا مش هسيبك يا حبيب قلبي ابدا والله، استنى. فاجي عامل لك ازاي؟ فاجي حاطط لك هاد مثلا، فيقول لك ايه مثلا يعني، فيقول لك مثلا تالنتد مثلا بوي، لو كان عندي ولد موهوب. فهمتك، يبقى ادي اسم اهو، وهنا انا عندي صفه، يبقى هنا هدي، يبقى انت بتتكلم على حاله ايه؟ بتتكلم على حاله اف الثانيه مش الثالثه. فاذا قولا واحدا يبقى اجابه ويل ستارت اجابه غلط، would have started إجابة غلط، فتصبح الإجابة قولا واحدا إلى would start. وده من الأسئلة المربكة اللي توقعك في الامتحان وتخليك تلف حوالين نفسك. تعالى يا باشا اما نخش على بعد كده هنا. خلاص بقى زي ما انت عارف، انت بتتكلم على ايوه، هنا بيتكلم يا باشا على حاجه اسمها الايه؟ على حاجه اسمها الحديد، صح؟ بس خلاص يبقى انت بتتكلم على حاله اف الايه؟ على حاله اف الصفريه، صح ولا لا؟ فاذا هو الراجل ما حددش، خلي بالك، وهنيجي لحته ما حددش في الحالات الصفريه دي بطريقه جميله جدا في الامتحانات فيما بعد. فاذا في الطريقه دي اول حاجه لما تيجي تبص لها هتيجي باصص على تحدد بقى كده، فبيقول لك اف خلاص يبقى ده مضارع بسيط. يبقى اذا انت عايز هنا برضو مضارع بسيط، يبقى اذا برضو ان انا بتكلم على بس بمعنى يصدق. اتفقنا؟ وانت عارف ان الحديد من الاسماء الغير معدوده اللي لازم تعامل معامله الفعل المفرد بعدها بيكون مفرد. في اي مشكله كده؟ طبعا النقطه اللي جايه دي سهله ومفيش فيها اي مشكله، بس انا عايزك انت تجاوبها بنفسك كده وتعمل ريفرش كده واكتب لي الاجابه في التعليقات وقول لي نقطه خايبه ملهاش 30 لازمه، بس معلش انا هحذف لك اجابتين يا عم اهو، عندك ان وان. يلا بينا نخش على سؤال القصه. هنا برجع لك القصه للمره الثانيه ولكن باسئله كتاب الوزاره، ان انا بعمل لك ريفرش برضه للافكار عشان نظبط الدنيا فيها مع بعض. قال لك ان ذا سي، طبعا الرحله البحريه خلي بالك، قال لك بتمثل اكتر من السفر، ده حقيقي. فهنا السؤال، والسؤال المشهور جدا في الاسئله، بيقول لك طب هو البحر، والسؤال ده انا شرحته لطلابنا في السنتر كتير، هو البحر بيرمز لايه؟ لادموند في النقطه دي. بصوا يا جماعه في النقطه دي خلي بالك، هو قال لك في النقطه دي، هو في النقطه خلي بالك، لو انت بتتكلم على البحر وهو رايح للسجن بتاع شاتو ديف، اتفقنا؟ فشاتو ديف على بعضها كلها على بعضها دي، يبقى انت بتتكلم على ان البحر بيبتلع الاحلام بتاعته. فهنا البحر بيرمز الى ايه؟ بيرمز يا باشا الى الحريه والامل وحياه جديده، وكمان يرمز الى الخطا، وده سؤال فائق جدا ومتميز جدا.
طيب في السؤال اللي بعد كده بيقول لك what were Edmund and Mercedes planning for the future. هم الاثنين كانوا بيخططوا ايه لمستقبلهم. اظن زي ما انت عارف ان هتقول they were planning to marry، بس ان هم كانوا بيخططوا ان هم يتجوزوا and begin a new life together. خير الكلام ما قل وده الانجز في اللي بعده. انت بتلف وتدور ياما ليه؟ اللي بعده يا باشا كده تعالى صلى على النبي. بيقول لك هنا في السؤال اللي بعد كده ايه يا باشا؟ بيقول لك how can فبيقول لك how can we tell that in Fernand's feelings for Mercedes were more than friendship. يعني ازاي؟ طبعا زي ما انت عارف ان هي كارفاله من الاخر. فانت عارف طبعا ان ازاي نقول ان مشاعر فرناند مرسيدس كانت اكتر من الصداقه. هو بيقول انا صديقك واطمن عليك في اي حاجه ولو لا طبعا، لان هو كان الولد ده زي ما انت عارف الراجل ده يعني كان دايما بيأمل. شوف بص ان هي hoped Edmund's fall. كان ايه بقى؟ فبيقول لك ان هو كان بيأمل ان سقوط ادموند would give him a chance to win her love. شوف السؤال بص he hoped هو كان بيأمل Edmund's fall يعني سقوط ادموند would give him ان يديله a chance فرصه ان هو يفوز بحبها. خش على بعد. السؤال الجميل قوي بيقول لك هنا قارن، هنا معلش هنا بيقول لك قارن، اتفقنا؟ بيقول لك قارن ما بين الامل بتاع ادموند مع فرناندز طبعا جيلسي الغيره والحقد. ازاي التو ايموشنز، ازاي يعني الشعور او المشاعر الاثنين دول دايما بيخلقوا صراع كرييت كونفليكت. اولا يا باشا هتقولها بمنتهى البساطه ان ان الامل builds Edmund dreams، ان هو بيبني احلام ادموند. شايف الدنيا بسيطه ازاي؟ ولكن اهو jealousy causes Fernand ان هو تسبب ان فرناند to betray ادموند. بس كده بسيطه خالص اهو، ان هو ايه بيتسبب ان فرناند ماله ان هو يخون ادموند وده بيؤدي الى تراجيدي اللي هو المأساة. بس بسيطه خالص اهي. كمل اللي بعد كده في السؤال اللي جاي. هل بتعتقد ان ادموند كان المفروض يلاحظ do you think ان ادموند should have noticed Fernand's jealousy earlier؟ هل بتعتقد ان ادموند كان المفروض عليه ان هو يلاحظ الغيره بتاعت فرناند في الوقت المبكر؟ اولا ما ينفعش في الوقت المبكر. هقول نو ليه بقى؟ لان قولا واحدا في نقطه شبه دي هاجي قايل لك ان ادموند trusted his friends يا جماعه، بيثق في اصدقائه ودايما كان مركز على حياته الايه؟ على حياته الشخصيه لا اكتر ولا اقل. يلا اللي بعده. بيقول لك هنا في السؤال اللي بعد كده بيقول لك هنا ايه؟ بص السؤال بيقول لك imagine، بيقول لك تخيل، اتفقنا؟ بيقول لك تخيل يا سيدي خلاص بقى. بيقول لك تخيل، بيقول لك you are Mercedes، تخيل ان انت او انت يعني Mercedes would you dress. وده سؤال على فكره انا بحبه وهو سؤال سهل جدا وخايب جدا في الاسئله. بيقول لك تخيل ان انت مكان مرسيدس، هل انت هتثق في فرناند كصديق بعد ملاحظه وانك اخدت بالك ان هو عنده حسد، نوع الحسد والحقد بتاعه؟ هقول الاجابه قولا واحدا no I wouldn't trust him. لا انا مش هثق فيه، لان طبعا ان الحسد نقدر نقول ان هو كان destroy true friend، وممكن تقول برضو ان هو الحسد كان destroy anything، ان هو ممكن يدمر اي شيء. وصلت يا باشا؟ خش يلا على اللي بعده يا باشا معالي الدكتور وعليه السلام، واستبشر يا حبيب قلبي بالخير كده وانا موجود معاك. هنا في السؤال الجميل بيقول لك في المنهج التراكمي بيقول لك ات ان ايربورت، بيقول لك في المطار انا لازم اظهر الباسبور بتاعي. طبعا هنا انت بتتكلم على حاجه اسمها نيسيسيتي. يعني ايه نيسيسيتي؟ يعني حاجه اسمها الضروره. يبقى ما ينفعش ان انا اخد مصر ولا ينفع شودن ولا ينفع نيد، يبقى هنا اخد مصر. ولو انت ما لقيتش مصر هنا يبقى تصبح الاجابه هنا هاف تو قولا واحدا. اظن انت فاكرها، يبقى انا يجب عليا خلاص. لكن خلي بالك ان شد هتبقى اجابه ضعيفه، يعني لو هو حاطط لك ماست وحاطط لك شد في الاجابه لا اجابه ماست صح، ولو هو حاطط لك هاف تو وشد في اجابه يبقى اجابه هاف تو اجابه صحيحه. طيب في السؤال اللي بعد كده بيقول لك ايه؟ السؤال 21 بيقول لك ان there are، فبيقول لك ان books available، يعني بيقول لك في كتب متاحه. فبيقول لك هنا and المفروض طبعا هنا and we have 4، معانا 4 واحنا محتاجين على الاقل مثلا نقوله ايه؟ هو المفروض ان في تكمله هنا، فلو هو قال احنا محتاجين على الاقل 3، السؤال ده جميل قوي على فكره، يعني في تكمله بعد اتليست احنا محتاجين على الاقل 3، يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا الى افيو، لان هو بيقول لك 4، اتفقنا؟ فطالما هو بيقول لك 4
يبقى واحنا على الاقل محتاجين 3 يبقى هو قليل ويكفي، يبقى خلاص كده انا هاخد افيو. لكن لو هو قال لك ان هنا قال لك هنا وي نيد اتليست، يعني حط لك هنا في الاجابه اتليست احنا محتاجين على الاقل 5 مثلا، يبقى احنا معانا 4، يبقى ده عدد قليل، يبقى قليل ولا يكفي. فكده تصبح فيو لو هو قال لك ايه؟ لا ايه مثلا؟ لا يكفي. اتفق؟ طبعا انا هبعد ميني وهبعد ايه؟ وهبعد لسه تماما، لان الاجابتين دول هيبقوا خطا تماما. بس هي فكره ان مفتاح الحل بتاع السؤال ده بيكون واقع على حته ان وي نيد قال لك اتليست على الاقل، في تكملته ان هو لو محتاجين على الاقل 3 يبقى هنا افيوج، يبقى قليل ويكفي عادي. اتفقنا اهو؟ ويكفي عادي. لكن لو هو مثلا محتاجين على الاقل 5 او 6 او 7 او اي عدد يعني ازيد من الاربعه، يبقى هو قليل وما يكفيش. اتفقنا؟ يا رب يكون كلامي خفيف على قلبك كده، وان شاء الله تكون ظابط الدنيا. قال لك with the expansion، قال لك بالتوسع of the internet، فبيقول لك has grown more wide spread. هنا بيقول لك بتوسع الانترنت ايه اللي ازداد؟ هنا في الحالة دي أنا بتكلم على حاجة قولا واحدا، عشان بس ما نضيعش وقت في السؤال. يبقى أنا بتكلم مش الخصوصية طبعا، يبقى أنا بتكلم على حاجة اسمها بايرسي، وبايرسي هنا بمعنى القرصنة. اتفقنا؟ وهنا القرصنة بقى سواء القرصنة الإلكترونية، سواء قرصنة الكتب، سواء سيبة الكتب، أيا كان من أنواع القرصنة الموجودة. في السؤال بقى، السؤال جميل قوي، السؤال 23 سؤال جميل ولطيف وحلو جدا، وانا مبسوط ان السؤال ده انا حاطه في المنهج التراكمي. بيقول لك we all agreed in the concerns was a نقط. هنا الفكره في ايه بقى؟ ان يقول لك اول ما الطالب يشوف الاجابات successful او success او succeed او successfully، فهنا اول حاجه هيبعدها هيقول لك ماشي successfully دي اجابه خاطئه، لان انا يا مستر محمود عندي فيرب تو بي. يا اخي انت بستعجب جدا من الطلبه اللي بتروح تختار الاجابه والاقيها فجاه رايحه تختار، هي مفهمه نفسها الصح، ومفاجئ ان هي مفهمه نفسها الصح، ولكن بتروح تختار الاجابه الغلط، مش عارف ازاي. بس عامه انا راجل عندي هنا في فيرب تو بي، خلاص يا باشا كده ادي فيرب تو بي اهو. فاذا الفيرب تو بي ده انا عايز صفه، فانا قدامي صفتين، في نقطتين مهمين جدا. خليني بس اشيل لك موضوع الصفه ده خالص. اتفقنا؟ فانا عندي حاجتين، يا اما ان انا اقول successful، اتفقنا، يا اما ان انا اقول a success. انت بتهزر يا مستر محمود؟ هي مش سكسس بمعنى النجاح، ايوه بس ده اسم، لكن في عندي صفتين سكسسفول بتساوي تماما لفظ اسمه اسكسس. يعني ايه يا مستر محمود؟ يعني الاثنين متساويين مع بعض. خلاص انت كتبت المعلومه دي، تعالى بقى كده افهمك اكتر. يبقى انا دلوقتي قلت لك ايه؟ قلت لك ان انا عندي في الجمله ان سكسسفول خلاص بتساوي سكسس، بس ايه الفرق بقى؟ ان انا لما اجي اقول لك سكسسفول، اتفقنا، اقدر ان انا اجيب بعدها الاسم، لكن لا نضع اسم بعد success. اتفقنا؟ يبقى اجي اقول لك ايه؟ اجي اقول لك ان ذا student، ان الطالب is، خلي بالك شوف انا قلت ايه؟ is a success، لكن ما تقولش a success one، يعني ما تجيبش بعد a success ما تجيبش بعدها اسم، لكن successful هي تعامل معامله الصفه فاجيب بعدها اسم عادي. وصلت المعلومه؟ فهنا هتصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار اجابتي سكسس، لسبب واحد فقط، ان هو حاطط لك الاي موجوده، الليتر بتاع حرف الاي ما ينفعش ان انا اخد اسكسسفول ابدا، فتصبح الاجابه الى اسكسس. ودي من الاجابات الفائقه والاسئله المتميزه جدا اللي بتثبت ان فعلا انت فاهم ولا لا. تعال نرجع لك القصه للمره الثالثه ونشوف احنا هندخل على ايه. صلى على النبي. بيقول لك ان طبعا حفلات الزفاف احيانا بترمز الى الوحده طبعا والبدايات الجديده، ده حقيقي فعلا. فبيقول لك what does Edmond and Mercer's planned wedding طبعا symbolize in this chapter. هو بيقول لك ادموند وميرسيدز طبعا بيخططوا يعني تخطيطهم لحفل الزفاف بتاعهم بيرمز الى ايه؟ على فكره انت ممكن تقول بيرمز الى حاجه حلوه، ممكن تقول بيرمز الى a new، اتفقنا، لايف بيرمز الى حياه جديده. it symbolizes joy بيرمز الى الفرح والبهجه، اتفقنا. لكن ان the moment of betrayal endless، ولكن ممكن تقول بقى ان الايه؟ ان اللحظه بتاعت الخيانه ومش عارف ايه وكان. بس احنا ممكن نكتفي بالاجابه على النقطه دي، بيرمز الى a new life and joy الى بس كده وخلاص، كده الاجابه كامله ومستوفاه. طيب في السؤال اللي جاي في القصه بيقول لك ان why was Edmond arrested؟ بيقول لك ليه ادموند قبض عليه بالرغم ان هو كان بريء؟ اولا هتقول الاجابه قولا واحدا، ليه هو اتقبض عليه فعلا بالرغم ان في اصلا، معلش يا جماعه، ان هو كان بريء؟ الاجابه قولا واحدا هتقول ان there was a false letter
ان كان في خطاب زي ما انت عارف مزيف، وده اللي بيتهموا بالتريزن اللي هو الخيانه. وطبعا زي ما انت عارف فاليفور استخدمه عشان يحمي نفسه. دي الاجابه النموذجيه. What does Fernand and طبعا Danglars betrayal tell about their هو فرناند بقى وهو واخوه بقى صاحبه وحبيبه دانجلرز الاثنين مع بعض، هو ده بيقول ايه عن شخصيه؟ اولا يا جماعه تقول ان هم ناس قولا واحدا، قول زي ما انت عايز يا باشا، قول ان هم سيلفش، وقول ان هم جيلس انانيين وغيورين جدا. هم حطوا طموحهم ورغبتهم فوق الصداقه وفوق كمان الحقيقه. How does that chapter ازاي الشابتر ده بيظهر موضوع الثقه والخيانه كمان؟ اولا هتقول ان ادموند وثق في الناس ايزلي، ولكن برضو الخيانه برضو والغرور والتكبر برضو ان هم دمروا حياته. وزي ما انت عارف ان lies and ambition outweighed honesty، ان هو الكذب والخيانه outweighed يعني علوا الامانه. وصلت؟ تعالى يا باشا مع بعض صلوا بالله على النبي. هل بتعتقد ان السلطات اتصرفت فعلا fairly بعدل لما قبضوا على ادموند؟ لا طبعا. اولا هتقول no ان they acted unfairly. طب ليه؟ لان اولا ان هم اهتموا طبعا او كانوا مهتمين جامد وخايفين من الخوف الخاص بنابليون اكتر من تحقيق العداله. ودي الاجابه النموذجيه. السؤال بقى الجميل جدا في نقطه رائعه للغايه، نقطه شبه دي. قال لك ايه يا باشا؟ في نقطه شبه ديت قال لك تعالى بس كده خليك معايا. قال لك ان السلاسل اللي اتحطت في ادموند، السلاسل اللي تشينز، فبيقول لك بترمز ان هي اكتر من السجن. طبعا هتقول الاول ان السلاسل دي اتفقنا بترمز الى his lost dreams، احلامه المفقوده، وكمان broken future، وكمان مستقبله المحطم، وكمان ان they show how betrayal has trapped his whole life. ازاي اصلا ان الخيانه حبست وخلاص يعني سجنته وسجنت حياته كلها من اولها لاخرها. ودي من الاجابات النموذجيه الفائقه. تعال لما نيجي نشوف من المنهج التراكمي بيقول لك هنا ان ذا سيتويشن ان اولا سيم، خلي بالك هنا الفكره بتاعت سيم، الفكره تعال بس ايه نطلع تاني خلاص اهو. بيقول لك هنا اولا بص يا باشا كده مع بعض. اولا سيم من ضمن الافعال اللي ما ينفعش ان هي تتبني للمجهول. طب انت عايز تصيب انك تجيب مثلا بعدها فعل، فانت ممكن تقول سيم تو والمصدر، صح ولا لا مثلا؟ او انك انت بتقول سيم فبتقول سيم تو بي مع الفعل متضاف له الاي ان جي لو بيبدو الاستمرار في حاجه، او سيم ان بيجي بعدها صفه. لكن اهم حاجه ان سيم نفسها لا توضع فين؟ لا توضع في المجهول ابدا. وصلت؟ فاذا هنا بيبدو ان هو بيتحسن تدريجيا. يبقى ما ينفعش ان انا اخد تو ام بي امبروفد، ولا ينفع ان انا اخد تي امبروفد، وهنا ما ينفعش اخد مصدر على طول. لازم عشان تجيب فعل مع سين واكتب كده يبقى سين تو والمصدر لازم، لان اصل القاعده بتاعت سين ان سين والصفه فتصبح الاجابه قولا واحدا. برافو عليك ان انا اقول تو بي امبروفينج. تعالى يا باشا في السؤال اللي بعد كده. في السؤال الجميل انا قلت لك قبل كده في القاعده دي، قلت لك ايه؟ قلت لك فاعل، ايوه انا سامعك، would rather، احسنت، وبعد كده بتجيب فاعل عادي اهو. ولو لقيت في الاخر هنا اهو ماضي بسيط اللي يحصل هقول معايا فاعل would rather، فاعل في الاخر ماضي بسيط، يبقى انت بتتكلم هنا على ماضي تام وانت مغمض عينك الاثنين. يبقى اولا ده مضارع مش هتنفع وده مضارع مش هتنفع. اتاكد بس اهم حاجه من ايه؟ اتاكد اهم حاجه من yesterday. يبقى اذا الاجابه قولا واحدا ان انا اختار had completed وانا مغمض عين الاثنين دول. تعال كمل معايا. طب بيقول لك بعد كده هنيجي لها في حاجات ياما. بيقول لك ان ذا فيلم واز بورينج. سؤال جميل جدا ومنهج تراكمي فوق الرائع. ليه بقى؟ تعال بص معايا. اولا بيقول لك ان الفيلم واز فيري بورينج، ان الفيلم كان ممل جدا. اند نقط. اولا بص ما ينفعش ان انا اختارها لان بوث عايزه اتنين، ده رقم واحد. وافري ما ينفعش ان انا اصلا احط معاها اوف، يعني ما ينفعش ان انا اقول افري اوف، لكن انا ممكن اقول افري وان اوف، لكن ما ينفعش ان انا اقول افري اوف دي خالص. يبقى شيل من دماغك حاجه اسمها افري اوف دي تماما، دي خاطئه بالكامل. وهنا ايذر الموجوده قدامك ما ينفعش ان انا اقول برضو ايذر اوف، مش هينفع. يبقى اذا كده اجابه خاطئه برضو. يبقى اذا هنا تصبح الاجابه ان نص الناس half of the people left before the end. يبقى كده الفيلم كان ممل، وكمان ان نص الناس مالهم سابوا السينما مثلا او اي مكان
ومشوا قبل النهايه، فدي الاجابه يعني قولا واحدا، ودي الاجابه النموذجيه كمان. وخلي بالك اصل هاف عند نص وعند اول بمعنى كله وهكذا، عشان كده ما ينفعش ان انا اختار اي اجابه من الاجابات الاخرى. تعال للسؤال الرابع الجميل جدا في المنهج التراكمي بتاعك. هنا في السؤال ده بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا بص السؤال، بص السؤال عامل ازاي، ما تخليش السؤال يخدعك. بيقول لك جول يو سيت، فهنا جول يو سيت ده يبقى ده اسم صح. افتكر كويس ان انت بتتعامل هنا مع جول، فجول ده انا بعملها هنا معامله الاسم، فبالتالي انا ما ينفعش اختار although، هنا مش هتنفع، because مش هتنفع، فاذا however كمان مش هتنفع، لان however اذا جاءت في بدايه الجمله انا عايز بعدها صفه او حال على حسب، يبقى اذا هنا whatever. ايوه، يبقى whatever ممكن اجيب بعدها اسم ثم الفاعل ثم الفعل وانا مغمض عين الاثنين كده. برافو عليك، اتفقنا؟ She loves playing soccer، فهنا دي انا بعملها كانها ايه؟ يعني بعملها زي لعبه، زي كلمه مثلا زي فوتبول الى كلعبه يعني. فبيقول لك هنا بص الاجابه، بص اجابه السؤال ده. في اجابه السؤال ده لو انا جيت بصيت له بالراحه وتأنيت فيه شويه، هتلاحظ هي بتحب نوع من انواع الرياضه، ولكن برضو نفس الكلام ان هي عمرها ما سبق ليها ان هي انضمت لفريق. لو هتلاحظ ان دي اسمها كونتراست، يعني انت بتتكلم على تناقض، also مش هتنفع هنا، وديسبايد عايزه بعدها اسم مش جمله كامله، فكده اتفضل لك اجابتين. اتفقنا؟ يبقى هنا هختار يات، ويات هنا قبلها قمع لان هنا عندي تناقض. يبقى هي بتحب لعب مثلا، لعبه مثلا او بتشجع فريق معين، لكن انا عمري ما شفتها بتتفرج على الفريق ده اصلا. هي بتحب مثلا الافلام الكوميدي، لكن انا عمري ما شفتها بتتفرج على فيلم كوميدي، يبقى ده تناقض، مش هينفع ان انا اختار اي اجابه اخرى. طب بيقول لك بعد كده ان بيقول لك السؤال ده جميل قوي، فبيقول لك ايه؟ هي بتستمتع بقراءه a good book in bed at نقط. خلاص انا عايزك بص، يعني السؤال سهل جدا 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 جدا، وبالله عليك يا اخي والله العظيم سؤال سهل، عشان بص انا هساعدك. خلاص اتفقنا؟ انا هشيل نودي خالص، اتفقنا؟ وهشيل لك اندي خالص يا اخويا. يعني انت في السؤال عملت لي ايه؟ يعني سبت لي يعني ان انت حطيت لي معلش هنا معلش كذا نوع ارتكل. لا بص كده معايا، انا مش نوع ارتكل، انا هشيل لك ايه؟ انا استنى اهو، انا هساعدك خالص في السؤال. بص انا هشيل لك من السؤال، انا هشيل لك هنا، استنى بس، انا هشيل لك هنا ام خالص، وكده اتفضل لك اجابتين، انك انت تاخد نو ارتكل، وانك انت او تاخد هنا ايه، او انك انت هنا تاخد ذا. هي بتستمتع بقراءة كتاب جيد في السرير بالليل. شوف انا عملتها ازاي. يا ترى يا ترى اقول at a night، ولا اقول at the night، ولا اقول at night كده عادي؟ انت ما لاحظتش في نبرة صوتي ان انا اخترت الاجابة اصلا؟ طب فكر يلا وشوف الاجابة، ويا ريت تكتبها لي في الكومنتس الموجودة عندك بعد اذنك. طيب تعالى بقى السؤال الجميل قوي، وده سؤال على فكره برضو اللي هيغلط فيه هو طالب عنده سرعه وبرضو مش متأني في السؤال. اول ما هيشوف كلمه العربيه هنا هيجي رايح مختار الاجابه، فيجي يقول لك انا قابلت صديق اللي عربيته طبعا is known for its fuel efficiency. طيب هي معروفه ان هي بتوفر الوقود. هنا في النقطه دي الاول انا هبعد هو يقول لك اصليه عربيه يا باشا. لو تلاحظ ان انا بكلمك هوز كار عربيته، يبقى هنا في السؤال ده ممنوع تحط لا ايه ولا ان ولا ذا وتسيب السؤال زي ما هو، لان انا عايز هوز مع الشيء المملوك على طول. يبقى هنا ما ينفعش اخد ايه ولا ينفع اخد ذا وتصبح الاجابه نو ارتكل، يبقى كانك بتقول هوز كار. سؤال سريع جدا وسهل جدا، ويا رب تكون فهمته. وصلت؟ ده سؤال خير. طيب في السؤال الثامن الجميل بيقول لك ان ساره، والله يا جماعه ساره بتتمنى ان باباها ومامتها، فبيقول لك يعرفوا مدى، يعني بيقول لك مدى اجهادها وتعبها، مدى الجديه، اتفقنا؟ مدى اجتهادها وهي بتشتغل. اولا انت تقول لنفسك كده السؤال، بص كده، ليس في ايه، ليس فيه دي، مش ايه ليس فيه دي السؤال ده ما فيهوش، اتفقنا، ندم، اتفقنا كده؟ وصلت؟ السؤال ده ما فيهوش مستقبل، يبقى اذا الاجابه بتاعت كود نو اجابه غلط. وهاد هنا هاد ناون، ما هو معلش يا جماعه هاد ناون هنا انا ما عنديش ندم، فهنا تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار اجابتي الى نيو. يبقى هنا ساره بتتمنى ان والديها
والديها مالهم يعرفوا مدى اجتهادها خلاص في الشغل اللي هي بتشتغل فيه. سؤال جميل جدا، لكن بتلاحظ طلبه غريبه. اولا انا عندي كود وود انا بستخدمهم مع المستقبل، فدول لا يصلحوا للاجابه، لان كود وود هنا مستقبل، وانا ما ينفعش اخد ماضي تام مع وش او وود راذر الا لو عندي فعلا ندم او عندي كلمه داله على الماضي البسيط في نهايه الجمله، فدي مش هينفع ان انا استخدمها. يبقى هنا بتكلم على ماضي ايه؟ ماضي بسيط، يعني كانها بتقول ياه اتمنى ان هم يعرفوا انا بتعب قد ايه في الشغل. فهي امنيه من جواها، او هي بتقول من جواها ان هم فعلا مش مقدرين حجم الجهد اللي انا بشتغل فيه او حجم الضغط اللي انا بشتغل فيه. فهمت انا عايز اوصلك لايه؟ فخلي بالك من نوعيه الاسئله دي. طيب في السؤال اللي بعد كده بيقول لك ان هو بيتمنى ان هو يبدا اهو نفس السؤال. تعالى اولا وش ابعد هاف، هنا انت ما عندكش ندم، ما فيش حاجه في الجمله، يبقى اذا هو بيتمنى ان احنا نبدا المشروع. يبقى هو هنا بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن صيغه الفيوتشر، بيتكلم عن صيغه المستقبل. فاذا هنا انت عارف في المستقبل لما وش مثلا زي ما قلت لك يجي معاها مثلا اي او في، فانت بتتكلم على كود. ولو عندك هنا باقي الضمائر فانت بتتكلم هنا على ايه؟ على وود. ايوه كده برافو عليك، ما انا بجيبها من سياق المعنى، فتصبح كده الاجابه الصحيحه كود ستارت. ما ينفعش ان انا اخد هنا وود ستارت في السؤال ده. في السؤال اللي بعد كده بيقول لك ان هير اكسبلانيشن، السؤال جميل وسهل جدا وشرحناه كتير. بيقول لك ان شرحها was not for me to understand the complex concept، اللي هو المفهوم المعقد او الى اخره. طيب اولا انا ما ينفعش ان انا اقول سو اكل، تعال ما اقولها لك. بص معايا، انا عندي سو مع الصفه ده قولا واحدا، يا تعبنا قوي في شرحها خلاص. طب النقطه الثانيه يا حبيب قلبي صلى على النبي عليه الصلاه والسلام، ان انا عندي سو مع الصفه بتحط الايه او الان مع الاسم اهي بالشكل ده كده. طب هنا ساتش بقى، فهنا ساتش برضو بتاخد هنا الايه او الان مع الصفه مع الايه مع الاسم عادي. وطبعا زي ما انت عارف ان انا بحذف الايه والان لو الاسم غير معدود او كذا. يبقى قولهم معايا سريعا كده يلا. سو مع الصفه صريحه، طب انا عايز اجيب سو مع الاسم خلاص، يبقى سو مع الصفه ايه او ان في النص، وبعد كده بتحط الاسم عادي. طب اذا اولا مش هينفع ان انا اقول سو اكلير ولا ساتش كلير، دي اجابه خطا. يبقى قدامك ايه؟ يبقى قدامي انف، فانف عايزه قبلها هنا صفه، والصفه اللي قدامك صفه ايجابيه، فتصبح الاجابه اللي قدامك كلير انف، ولا تصبح الاجابه هنا انف كلير لاي سبب. يبقى اذا تفسيرها او شرحها كان واضح او بشكل كافي بالنسبه لي ان انا افهم المفهوم الايه التعريف المعقد الى اخره. تعالى اما نراجع ايه القصه للمره بقى اللي كان مش عارف. ايه الظروف اللي ادموند كان بيواجهها وهو يا اولاد داخل السجن؟ اولا هتقول ان هي suffered from dumb stone walls، الحوائط يعني ما فيش stale bread بقى. طبعا الخبز يعني كان اخر حاجه في العيش، ان زي ما انت عارف ان العيش بيتحط في ميه يا باشا وكل بقى زي ما انت عايز، ويا ريت الميه نظيفه ديت ووتر، وكمان اند ايزوليشن، والكلام انت بتتكلم عن العزله الاجتماعيه، لازم الكلام ده يتكتب، لازم الكلام ده يتكتب. ما ينفعش تقول يا جماعه ان هو بيشعر ان هو حزين، يعني دي مش اجابه طالب ثانويه عامه عايز يجيب طب بشري، لا. كمل معايا. هتقول طبعا ان هنا ان ذا بريزن السجن بالنسبه ان هو على طول قولا واحدا destroy all his hopes، ان هو دمر كل احلامه. في السؤال اللي جاي بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا ان what does Edmund survival، فبيقول لك in prison show about his inner طبعا strength. بيقول لك هنا ان ادمون المفروض ان هو دخل السجن وعارف ان هو مش طالع منه، فبيقول لك هو نجاته او ان هو يبقى على قيد الحياه لحد هذه اللحظه في السجن ده وما ماتش مثلا، ما ماتش من الجوع او ما ماتش من اليأس او انتحر مثلا زي ما بيقولوا. هنا بيقول لك بقى بيظهر ايه عن قوته الداخليه؟ هتقول طبعا it proves بيثبت ان his strength قوته and determination وطبعا واصراره to keep living ان هو يظل على قيد الحياه بالرغم من terrible conditions الظروف الفظيعه داخل السجن، ان هو برضه اختار ان هو طبعا يدافع او يحارب من اجل حياته. ازاي السجن طبعا sitting، فبيقول لك increase the sense of injustice in the story. السؤال ده تحفه قوي. ليه بقى؟ بيقول لك هنا الاول السجن ده ازاي بيظهر احساس عدم العدل والظلم في القصه عامه، وده سؤال حيوي. اولا هتقول ان خلي بالك ازاي، شو بيقول لك ايه؟ ازاي ان الشخص بريء بيعاني كتير، وكمان ان السجن القاسي ده بيخلي ذا unfairness اللي هو عدم العداله او عدم الانصاف في القبض عليه بيبقى افظع بكتير مما تتخيل. وممكن تكتب اجابات ان هو كمان
ان هو ما بصوش ان هو مثلا ان هو بريء ومش عارف ايه، بس دي افضل الاجابات على الاطلاق. طيب هل بتعتقد ان ادموند المفروض ان هو يقبل؟ يا ست اطلعي بقى. المفروض ان هو يقبل، وده من الاسئله الجميله. هل بتعتقد ان ادموند المفروض يقبل يا جماعه قدره بهدوء، ولا ان هو يحارب عشان الحريه بتاعته؟ لا طبعا، المفروض ان هي شود كيب فايتنج، ان هو يستمر في المحاربه، وكمان طبعا struggling، ان هو يصارع من اجل الحريه بتاعته، بيدي معنى كبير جدا للمعاناه بتاعته اللي هو بيعانيها. خلاص. تعالى ما نيجي نشوف السؤال اللي جاي بعد كده. بيقول لك ان ذا ماث بروبلم، مشكله الرياضيات دي was not for me complex for me، فبيقول لك تصال. هنا السؤال بسيط جدا لكن هو منهج تراكمي. قولا واحدا، اولا تعالى بص معايا، كلمه كومبلكس معناها معقد، فاولا مش هينفع ان انا اختار ساتش لان انا عايز اسم، ومش هينفع اختار سو، مش هينفع عشان انا عندي هنا في تو مسكاني، فكده اتفضل لك اجابتين، اتفضل لك انف واتفضل لك تو. الطالب الشاطر عارف ان انف بتيجي مع الصفه الايجابيه ودي سهله جدا، وان تو عايزه صفه هنا سلبيه ودي سهله جدا، يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا ان تو كومبلكس. تعال ما نكمل مع بعض. بيقول لك هنا السؤال الجميل قوي في السؤال المزيف، بيقول لك she has to complete the project by. بص يا باشا، قولا واحدا، انا عندي هنا لما يكون عندي هاز مع التصريف الثالث يبقى اقدر ان انا انزلها الى هازنت كده، اتفقنا كده؟ طيب اولا دي شي، ابعد ات دي خالص، ابعد ات دي خالص. فكده واولا ما فيش حاجه اسمها شي هنا ان انا اختار شي هذا، لا لا لا، انا ما ينفعش، لازم اجيب الفعل المساعد او الفعل الناصر الاول. فهنا الاجابه الصحيحه على طول قولا واحدا ان انا اختار doesn't مين؟ doesn't she، بس كده. يبقى انت هنا مثلا لو انتوا فاكرين عندك هنا has to، فانت عندك هنا يبقى does، طبعا عندي هنا have to يبقى عندك هنا في عندك مثلا do، فتصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار اجابتي الى doesn't she. بيقول لك بعد كده ان اي فاوند ا بوك، انا لقيت كتاب ذات مايت بي. السؤال حلو وسؤال يلخبط، وما ينفعش ان انت طالب بتسعى للطب البشري وكليات القمه انك انت تغلط في سؤال زي ده. انا بقول لك انا لقيت كتاب، ربما ان هو يكون بتاعك. اولا ماي دي صفه ملكيه عايزه بعدها المملوك فما ينفعش، واور برضه صفه ملكيه عايزه بعدها الشيء المملوك فمش هينفع. كده اتفضل لك اجابتين، عندك يور وعندك يورز، فهنا يور برضه صفه ملكيه مش هينفع ان انا استخدمها لان عايزه بعدها الشيء المملوك، يبقى تصبح يورز. يبقى يورز هنا انا بعملها معامله ضمير الملكيه وانا مغمض عين الاثنين. اتفقنا يا بطل؟ خش على السؤال اللي بعد كده. بيقول لك بص يا سيدي، انا عندي فاعل مع نو لونجر قولا واحدا كده، فانا لو كان الفاعل ده مفرد يبقى انا بضيف الاس او الاي اس او الاي اس، ولو كان الفاعل ده اتفقنا جمع مع نو لونجر اتفقنا يبقى انا بجيب الفعل في صيغه المصدر بتساوي قاعده يوز تو. وبما ان علي ده مفرد يبقى انا بتكلم على اتنس على طول، ما ينفعش ان انا اختار اي اجابه من دي لاي سبب. قولا واحدا، خلص الكلام على بعد كده. يلا اللي بعده. بيقول لك هي نقط بعد كده دينر. هو معلش يا جماعه هنا هاف، هنا هاف لو جاءت هنا بمعنى يتناول او جاءت بمعنى يستمتع يبقى اقدر ان انا احطها في الاي ان جي. ايوه ده منهج تراكمي. ايه استنى انت مستصغر السؤال 15؟ طب هو مش السؤال 15 ده اللي كان جاي في النموذج الاسترشادي الاول؟ ما ترد عليا. امال انت عمال بتقول لنفسك سؤال سهل وخايب ليه بقى؟ اقنعني بقى كده. اللي تستهزأ بيه يغلبك. ده سؤال كان موجود في النموذج الاسترشادي، حصل ولا لا؟ يبقى هنا في الحاله دي مفيش حاجه اسمها كبيره، وهنا تبقى واخد بالك ان انا عندي هنا at the moment اي ان جي، يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار ايه؟ ان انا اختار اجابتي الى يا استاذ ايوه كده اذهبي. اتفقنا يا باشا؟ السؤال ال 16 وهو السؤال المشهور جدا في الامتحانات، وطبعا انت بتتكلم على صفه مركبه. في الحاله دي اولا ما ينفعش تحط الابوستروفي اس، اتفقنا؟ يبقى وانت بتذاكر مع وجود الهايفن ما ينفعش تحط الابوستروفي اس مع وجود الهايفن، ده قولا واحدا. اتفقنا؟ طيب فاذا هنا اولا الهايفن موجوده ما ينفعش تجمع ده، اولا الاسم ده غلط، فتصبح الاجابه ايه؟ واجي قايل لك كده 5، اتفقنا؟ هايفن 5 minute خلاص، واجي قايل لك كده بريك. ايوه كده، يبقى كده بنسميها ايه يا باشا؟ يبقى بنسميها 10 دقائق مين؟ 10 دقائق راحه. خلاص؟ يبقى او 5 دقائق راحه. يبقى هنا الايه موجوده اهي مع الهايفن موجوده والاسم اهو. اوعى تحط، يبقى هنا الابوستروفي في اس غلط، الاس ابوستروفي غلط، خلي بالك مع وجود الايه؟ مع وجود الهايفن. اوعى تغلط في السؤال ده عشان خاطري، وهيجي لنا فيها شغل ياما عامه يعني. طيب في السؤال اللي جاي، السؤال 17 مهم جدا كمان هتراكمي، ودي اسمها بدائل اف. اولا قولا واحدا، خلينا نشوف الاول ونحدد. اولا يور هيلب اللي قدامك دي ده اسم حلو. انا اولا ان كيس اوف هنا ماشي، فانا بقول هنقول في يعني خلينا نشوف. الله مش هتنفع لان اولا عايزه جمله كامله،
اتفقنا؟ يبقى unless دي غلط. ليه؟ لانها عايزه جمله كامله. وباي هنا بتقول لك انا عايزه الفعل مضاف له الاي ان جي، فمش هتنفع كده. تفضل لك but for بمعنى لولا بالبلدي، لولا يعني. وان كيس اوف هنا بمعنى في حاله، في حاله مساعدتك I wouldn't have completed the project on time. ولا اقول لك المفروض ان الافضل الاجابه اقول لك لولا مساعدتك انا ما كنتش خلصت المشروع. برافو عليك. فتصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار يا باشا الى but for، واكتب جنبها كده بمعنى لولا وبيجي بعدها الاسم. خلي بالك لان بدائل اف بتلعب على المعنى. تعال لما نيجي نشوف المثال اللي جاي برضه في بدائل اف. بيقول لك نقط كمل يعني، فبيقول لك it stops، فقال لك raining ان we can't go for a walk. اولا ما فيش حاجه هنا اصلا في بدائل اف اسمها so long as، خلاص دي مش علينا. لو كان بيقول لك as long as كنا قلنا ماشي. واولا as soon as بمجرد ان هي تتوقف عن الشتاء مش هنقدر ان احنا نخرج، لا كانت هتنفع لو حاجه ثانيه المعنى واضح كده. اتفضل لك بيلعب على unless واف، فهو بيلعب هنا على الايه؟ على المعنى. عشان كده انا بقول لك قولا واحدا ان بدائل اف يا ثالثه ثانوي بتلعب على الايه؟ على المعنى في المقام الاول ثم القاعده في الجرامر بتاعه. فلو هي هتتوقف عن والله يا جماعه لو هي هتتوقف عن التدخين، عن التدخين ايه بس؟ عن الشتاء، يبقى احنا هنطلع كذا. يبقى ايه؟ يبقى الاجابه الصحيحه unless. اتفقنا؟ يبقى اذا لم تتوقف عن الستوب ريننج، عن المطر او الشتاء، مش هنقدر ان احنا نخرج. اتفقنا يا باشا؟ تعالى كمل معايا. سؤال سهل جدا بيقول لك I will meet you، انا هقابلك في الكافيه. بس ما ينفعش تقول during هنا مع the afternoon، وما ينفعش تقول at عيب عليك، وما ينفعش تقول on عيب عليك. يبقى انا بتكلم على in the واجي قايل after واجي قايل لك نون. سهله جدا. بس والله جل من لا يسهو، والله جل من لا يسهو. خلي بالك من نفسك. طيب بيقول لك علي مش متاخر. السؤال ده على فكره انا يعني والله اخدته كوبي بيست، بس هو السؤال ده ينفع اجابتين فيه بالمناسبه. علي مش متاخر على مدرسته، يبقى هو مش مضطر ان هو يسرع. يعني انا مش عارف، بس هي دي اجابه صحيحه ودي اجابه صحيحه. يبقى هنا بي وسي. والله انا جيت اتاكدت من مصدر السؤال، لقيت فعلا مصدر السؤال حاطط الاجابتين فعلا doesn't، فانا سبته زي ما هو. خلي بالك يعني. اتفقنا؟ يبقى هنا الاجابتين صح، ما فيهمش اي مشكله. ليه؟ لان احنا عارفين ان don't have to بتساوي needed و doesn't have to بتساوي need وهكذا. تعال لما ارجع لك على القصه، بيقول لك مين اللي ادموند بيقابله في السجن وازاي ان هو بيأثر على حياته. طبعا زي ما انتم عارفين الاب مين؟ ايوه كده فاريا. حلو قوي. واللي هو بيصبح المدرس بتاعه والاب الروحي بتاعه. احفظ الكلمتين دول زي اسمك، ان هو هيز تيتشر. ان هو هيز تيتشر يعني مدرسه، خلاص مدرسه. خلي بالك. وكمان اند فاذر فيجر اللي هو الاب الروحي ليه. طبعا ان هو الاب زي ما انت عارف فاريا بيديله الامل وبيديله الويزدم الحكمه، وكمان بيديله الارشاد لمستقبله وبيعلمه زي ما انت عارف اللغات والكلام. طب بيقول لك هنا قراره ايه؟ فبيقول لك هنا قرار ايه الاب فاريا في مشاركه الحكمه بتاعته بيظهر ايه عن شخصيته. يعني هو كان بامكانه ان هو يحتفظ بكل العلوم دي. طب اشمعنى ان هو قرر ان هو يشارك كل اللي اتعلمه؟ اولا بيظهر عن شخصيته ان هو كايند، وكمان سيلفلس يعني كايند عطوف ومش اناني، وكمان كريم. 3 صفات احفظهم. وكمان ان هو بيقدر النولج، بيقدر العلم والمعرفه، وكمان بيساعد الاخرين ان هم لو كانوا في معاناه. السؤال الجميل جدا والرائع جدا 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 ان بيقول لك قارن. شوف السؤال، قارن ما بين، بص السؤال ده تحفه، قارن ما بين ادموند قبل وبعد لقائه مع الاب زي ما انت عارف فاريا. اولا قبل ما يقابله كان هو بيشعر ان هو لونلي، ان هو وحيد. ديسبريت طبعا سيلر، اتفقنا ان هو طبعا بحار يعني بيحس باليأس والكلام ده. لكن بعد ما قابله ان هي بيكمز educated، اصبح متعلم واصبح هوبيفول، عنده امل، وكمان جاهز ان هو كمان ان هو يخطط لمين؟ للحريه بتاعته على طول. هل انت موافق على ان العلم والمعرفه بيكونوا ذو قيمه اكبر مليون مره من الحريه؟ والله طبعا هو اكيد ان النولج، العلم بيديك الاسترنس، يعني بيديك القوه والامل، وبيديك القدره على انك تشكل حياتك even when، حتى لو الشخص ده is physically trapped، ان هو مسجون جسديا. اتفقنا؟ طيب بيقول لك هنا السؤال الجميل جدا جدا جدا، خلي بالك من السؤال ده. بيقول لك the ray of hope، بيقول لك شعاع من الامل، بيرمز لاكتر ان هو اكتر من ان هو فرصه للحريه. ازاي؟ فهو بيقول لك what does it mean، ده معناه ايه بالنسبه لادموندز؟ طبعا سول لروحه وبالنسبه لمستقبله. هتقول طبعا ان ده
بيمثل renewal تجديد لروحه، ودي إجابة نموذجية وفائقة، وكمان لهدفه، وكمان لإصراره، وكمان inspires him بيلهمه إن هو كمان survive ويتعلم، وكمان إن هو يتصرف بأكتر من طريقة عشان يصبح أكثر حكمة. تعالى يا حبيب قلبي، السؤال الجميل قوي، سؤال سهل جدا في المنهج التراكمي، بيقول لك ايه؟ بيقول لك هل انت، اولا ده سؤال خلاص، فهنا بيقول لك هل انت عندك وقت؟ ده الراجل بيسال، بص بيسال ايه؟ بيسال هل عندك مين؟ هل عندك وقت؟ يبقى ما ينفعش ان انا اخد لا فيو ولا ليتل، فتصبح الاجابه الى اني. معلش منهج تراكمي، صح ولا لا؟ طيب بيقول لك الثقه بيقول لك ثقتها سين. انا لسه قايل لك ايه من شويه في السؤال ده؟ ان سين بيجي بعدها الصفه، او ان سين بتاخد تو والفعل في المصدر مثلا، او لو انت عايز تجيب الاي ان جي يبقى سيم تو بي مع الاي ان جي، اتفقنا على حسب. لكن انت عارف السؤال ده تحديدا ليه السؤال ده جميل بجد والله؟ لان السؤال ده ربط المنهج التراكمي بالمنهج، وهنا حرفيا ان السؤال بيختبر فعلا شطاره وذكاء الطالب الفائق جدا. تعال ما اقول لك ازاي. اولا الطلبه هتيجي رايحه قولا واحدا، رايحه واخده الاجابه الى تو بي، وهنا يعني هنقول مثلا وليكن بنسبه 70%. وخلي بالك ان نوعيه الطلبه دي يعني طلبه مش وحشه، بس هو ما اخدش باله من حاجه اسمها سنس. فهو الترجيح بتاع السؤال ايه؟ ان سنس جاي بعدها ماضي بسيط، فالمفروض ان يكون قبلها مضارع تام. اذا انا عايز اي دلاله للمضارع التام، يبقى اذا تصبح الاجابه قولا واحدا في السؤال ده سيم، واجي قايل تو، واجي قايل هاف مع التصريف الثالث للفعل. يبقى كده اجابه السؤال ده تو بي جروين اجابه غلط، اجابه تو جرو اجابه غلط، اجابه تو بي جروين، فتصبح الاجابه قولا واحدا الاجابه سي، ان انا قلت تو هاف جرو. وده من الاسئله العظيمه جدا اللي بيربط بيها المنهج واللي بيربط بيها المنهج التراكمي. يلا بينا مع بعض، صلي بينا على النبي عليه الصلاه والسلام. بيقول لك they would rather go for walk than. بص يا باشا قولا واحدا، انت لما تحب تجيب would rather وبتجيب بعدها المصدر، يبقى خليك فاكر ان than لازم تجيب بعدها هنا المصدر قولا واحدا. يبقى مين اللي ماسكك في الحوار كله؟ اللي ماسكك ذان، فذان قبلها مصدر يبقى بعدها مصدر قولا واحدا. يبقى ما ينفعش انك انت تاخد staying ولا stayed ولا had stayed فتصبح الاجابه الى stay. صلوت على النبي عليه الصلاه والسلام. تعال ما نكمل مع بعض. اولا انا عندي فاعل مع would rather، اتفقنا مع فاعل، فانا عايز هنا ماضي بسيط، صح ولا لا؟ ما هو انا مش هقدر اخد الماضي التام الا في حالتين، ان في ندم كبير حصل او في كلمه دل على الماضي البسيط في الاخر. برافو عليك. فاذا ابولوجايزس يا جماعه مش هتنفع، وهنا المضارع مش هينفع، وما عنديش اي دلاله على الماضي اهو يا جماعه، ما عنديش، اتفقنا، اي دلاله على الماضي التام، يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا ابولوجايز. اتفقنا يا بطل؟ اللي بعده بيقول لك ان كل مواطن مصري، اتفقنا، ليه دور في المجتمع. السؤال بيتحل ازاي؟ خلينا نشوف. اولا اول، فاول عايزه هنا جمع، وهنا جمع بلس فعل جمع فمش هينفع. او اول عايزه غير معدود وعايزه هنا فعل مفرد فمش هتنفع. both بتشير الى اتنين وبتقول لك انا عايزه فعل جمع، فاذا يبقى هنا مفتاح الحل بتاع السؤال ده فين؟ يبقى مفتاح الحل بتاع السؤال ده اولا اللي ماسكك في الموضوع ده كله، اتفقنا، هو مين يا باشا؟ هو هاز. يعني هنا السؤال ده اللي ماسكك فيه هو هاز. فعلشان كده قولا واحدا ان هنا اولا في الاجابه دي ان هاف هتبقى غلط، وقول هتبقى غلط، وبوس هتبقى غلط، فتصبح الاجابه الى ايفر. وطبيعي يعني لو ما لقيتش ايفر هتبقى اتش، بس هتبقى اجابه ضعيفه قوي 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 قوي. اتفقنا؟ يبقى اذا كل مواطن مصري ليه دور، فدي نقطه مهمه جدا من النقاط الفائقه. طيب في السؤال الخامس بنفضل نعيد فيه ونزيد فيه، والله بنفضل نعيد فيه ونزيد ونفضل نقول خلي بالكم يا جماعه، يا جماعه عشان خاطر خلي بالكم يا جماعه، الحاجات دي مشهوره جدا. اولا اللي ماسكك في السؤال ده هو ديفيكالت، فديفيكالت هنا صعب. يلا بينا. يبقى هنا انا بتكلم على صفه ثم فاعل ثم فاعل، صفه ثم فاعل ثم فاعل، دي عايزه جمله كامله، وده عايز اي ان جي وده عايز اي ان جي. يبقى هنا مين اللي بتيجي في بدايه الجمله؟ برافو عليك، سامعك. however، يبقى however صفه ثم فاعل ثم فاعل. ممكن لو ما لقيتش however تلاقي عندك حاجه اسمها as، فاز دي بيجي قبلها
الصفه او الحال ثم فاعل ثم فاعل. اتفقنا يا حبيب قلبي كده؟ يبقى ذاكرهم كويس جدا لان ده منهج تراكمي مهم جدا، وادعي لاستاذك حبيبك. يلا اللي بعد كده. بيقول لك في السؤال السادس، سؤال مهم جدا على فكره ومهم جدا نتبعه. انا قلت لك قبل كده مبدئيا ايه مفتاح الحل؟ هو الراجل بيتكلم على هنا الاي والان والذا والنو ارتكل، هو بيتكلم على يونيك فرنتشر. فكلمه احنا اتفقنا قبل كده بدل المره 1000 مره ان كلمه يونيك معناها فريد من نوعه، فريد من نوعه. هنا انا عارف انك شاطر، هتقول لي يا مستر محمود ان حرف اليو منطوق فانا بنطقه الى يو، فاذا باخد قبلها الايه، صح؟ كلام صحيح. لو جه هنا مثلا بعدها اسم مفرد، كلام صحيح. انا عايزك بقى في نقطه مهمه، لان انا لو قلت لك يونيك، اتفقنا؟ وجيت قايل لك مثلا يعني، وجيت قايل لك بوزيشن، يعني اذا عايز اقول لك مكانه فريده من نوعها. انا حطيت الايه لسببين. السبب الاولاني ان انا عندي قولا واحدا هنا في السؤال ده ان الاسم ده اسم مفرد، الاسم ده اسم مفرد، فعشان كده انا حطيت الايه. السبب الثاني ان حرف اليو منطوق فانا بنطقه الى يو، فبقول لك ايو، يبقى كده اتحطت لسببين. لكن حضرتك لو بصيت هتلاقي ان الاساس من الاسماء الغير معدوده. برافو عليك، شاطر. يبقى طالما هو اسم غير معدود يبقى ما ينفعش تحط الان ولا الايه ولا اذا، يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا نو ارتكل. يبقى اذا عشان خاطر انا حطيتها ليه؟ لان ده من الاسماء الايه؟ من الاسماء الغير معدوده. اتفقنا يا بطل؟ طيب تعالى يلا للسؤال اللي بعده. بيقول لك بص يا باشا، اول ما تشوف كلمه ريبابليك انت بتتكلم على ايه؟ بتتكلم على جمهوريه، صح؟ انت لما بتلاقي بقى ريبابليك بتلاقي كينجدم بتلاقي ستيت، اي حاجه هنشرح لك الكلام ده بالتفصيل، يبقى ما تحاولش تفكر في السؤال، يبقى تصبح الاجابه الى ايه؟ يبقى الدوله مثلا زي ايجيبت ما ينفعش ان انا اقول ذا ايجيبت، لكن امتى احط هنا ايجيبت؟ اقول مثلا ريبابليك مثلا. لقيت مثلا كينجدم مثلا، اتفقنا؟ لقيت كلمه زي كلمه استيت مثلا، الى اخره الى اخره من الحاجات دي اللي هنشرحها بالتفصيل. يبقى انا هنا حطيت ايه، وده منهج تراكمي خلي بالك منه. السؤال اللي بعد كده، السؤال ده مهم. بص اقول لك على حاجه، السؤال في نوعيه من الاسئله لما بتبص لها ما ينفعش انك انت، يعني في بكلمك بجد، في نوعيه من الاسئله ما ينفعش انك انت تبذل مجهود فيها اصلا. ليه يا مستر محمود؟ لان سؤال زي ده قولا واحدا انا ببص على حاجه اسمها شود هاف وتصريف ثالث، شود هاف وتصريف ثالث، شود هاف وتصريف ثالث. هنا لو انا بصيت ان انا عندي هنا شود هاف مع التصريف الثالث، يبقى انت يا باشا بتتكلم على حاجه اسمها ندم، بتتكلم على حاجه اسمها ندم. وقولا واحدا ندم يبقى فاعل مع وش، ايوه برافو عليك شاطر، انا سامعك جدع والله جدع، فاعل مع وش، ايوه فاعل، برافو عليك، ماضي تام مثبت او منفي على حسب، برافو عليك برافو عليك، ايوه كده. وفر مجهودك لقطعه، وفر مجهودك لسؤال اخر. فاذا اولا اول اجابه تبعد، ابعد المستقبل، وابعد ده اصلا مش هينفع احط هنا وهنا ماضي بسيط، يبقى دي اجابه غلط. فهنا الاجابه الصح والافضل على الاطلاق ان انا اخد هاد سكور. يبقى على فكره هو تعالى بقى بنيجي نشوف، بيقول لك مثلا ان هو بيتمنى، يعني هو كان المفروض عليه يذاكر كويس جدا للامتحان، يبقى هو بيتمنى ان كان احرز درجات افضل او حقق درجات افضل، يبقى ده ندم، يبقى ماضي تام قولا واحدا. برافو عليك وتستاهل الخير كله. تعال اهو بص السؤال ده بقى، بيقول لك انا عندي، معلش يا جماعه والله انا عندي انا عندي مثلا تسوس في اسنان. اولا بص كده معايا، فاذا الجمله ليس بها ندم، انا ما عنديش ندم. الجمله ليس بها مستقبل، خلاص قولا واحدا ماضي بسيط، بس اتاكد ان في فعل تاني. فاذا انا بقول لك في ايه بقى، لما تلاقي الجمله الاولى مضارع بسيط، شوف بص كده، ده present simple، صح كده شاطر. يعني present simple ده ايه؟ ده ايوه انت شاطر، ده مضارع بسيط، يبقى اللي بعد وش على طول قولا واحدا ماضي بسيط. خلصت؟ طب انت لقيت جمله ماضي بسيط، يبقى على حسب بقى الجمله بتاعتك ماضي تام مثبت منفي انت ودنيتك. اتفقنا ولا لا؟ فاذا هنا اولا ده مش مستقبل ولا ده مستقبل، مش هينفع. وهنا hadn't eat غلط، ما ينفعش. فاذا هنا didn't eat، يعني انا بتمنى ان انا والله يا جماعه ما كنتش طب ليه يا مستر محمود؟ اولا didn't eat
هتبقى اقوى مليون مره من استخدامك لهاد ايت. طب ما ايتن، طب ما يا مستر محمود معلش، ما انا عندي معلش انا بقول لك دلوقتي، انا يعني دلوقتي انا بقول لك يا ريتني، طب ما هو كده الاجابه بتاعت هاد ايتن هتبقى، انا لو كان ما كانش عندي غير هاد ايتن انا كنت اخدت هاد ايتن. لكن اللي حكم في الجمله بتاعك الزمن، لان قاعده وش بتلعب على الايه؟ بتلعب على الزمن قولا واحدا، صح ولا لا؟ فاذا افضل اجابه ان انا اخد اجابتي هنا didn't eat وانا مغمض عيني. فعود نفسك كده، انا عندي هنا مضارع بسيط، فتلقائيا ان انا بختار على طول اللي هو مضارع بسيط، يبقى انا بختار ماضي بسيط منفي. طب لو قال لك ان I had، انا كان عندي، ايوه فهمتك برافو. يعني لو انا قلت I had a toothache، اتفقنا؟ يبقى ايوه صح كده عندك حق، كنت فهمت الفكره. يبقى وش جاء قبلها مضارع بسيط، جاوب على اللي بعدها على طول بماضي بسيط مثلا منفي لو احتاج يعني، او ماضي بسيط مثبت على حسب. لو جاء قبلها ماضي، جاوب على وش بماضي بسيط مثبت او منفي برضه على حسب، اللي هو الماضي التام، يعني اسف، الماضي التام مثبت او منفي على حسب. خلاص يا بطل، كده انا حليت لك العقد كلها. بيقول لك ذا ويزر، ايوه بص كده، عند صفه وذات، ايوه طالما في صفه وذات يبقى قولا واحدا ابعد تو، لان تو عايزه تو، خلاص. سو اولا غلط، فانت عندك اجابتين، يا اما ساتش يا اما سو، يا اما ساتش يا اما سو، اذا تصبح الاجابه ان انا اختار سو. تعالى بما نرجع لك على القصه بشويه اسئله افرفش لك بيهم دماغك. ايه السر الخطير ان طبعا الاب فاريا بيشاركوا مع ادموند زي ما انت عارف؟ هو السر الخطير ان هو بيقول له الكنز او موقع الكنز اللي هو مخبأ طبعا في الجزيره بتاعه طبعا مونت كريستو. طيب ليه فاريا اختار ادموند تحديدا عشان يثق فيه بخصوص موقع الكنز؟ لان ادموند ذكي برضه، خلي بالك، طبعا ذكي وصبور، وهو متاكد ان ادموند هيستخدم الكنز ده وايسلي بحكمه، وكمان جاستلي بعداله. بيقول لك ايه؟ بيقول لك ازاي الفكره بتاعه الكنز بتضيف الى جزئيه يا جماعه القدر. خلي بالك السؤال ده مهم جدا على فكره، السؤال ده بجد مهم. هو ازاي فكره الكنز بتضيف الى موضوع القدر بتاع ادموند في القصه؟ اولا لان ده بيشير الى ان مستقبل ادموند طبعا خلي بالك بيساق او بيتم الارشاد عنه بالفيت، بالقدر، وده مهم. وكمان ايه؟ ان بيكون عنده فرص جايه له بقى من عند ربنا زي ما بنقول كده، وده معناه ان هيكون عنده القوه والسلطه في تشكيل مستقبله الخاص. هل بتعتقد ان الوعد بجريت ويلث، بالثروه العظيمه، هيكون موتيفيت، هيحفز الشخص ما تو سرفايف ان هو ينجو ويتغلب على المصاعب بتاعته الهارد شيبس؟ طبعا، لان الامل في الكنز بيدي ادموند القوه، ادي واحد، بيشنس الصبر اتنين، وكارج الشجاعه في انديور في تحمل الخطر وتحمل السجن كمان. اتفقنا يا بطل؟ يلا بينا صلى على النبي، قول عليه الصلاه والسلام. هنا يا باشا في السؤال ده قولا واحدا، يلا، عندك يوسف التول، وعندك هنا اولا سو مش هتنفع، وتو مش هتنفع. ليه؟ لان يوسف دي ايوه صفه شاطر، وعندي تول ده اسم، يبقى انا هنا بعملها معامله ايه؟ ساتش طب ليه يا مستر محمود اخدت ساتش لان اليو منطوقه. يلا اللي بعده، احنا قلنا الكلام ده بقى خلاص. بيقول لك والله انا محتاج لحظه ان انا اجمع فيها افكاري. اولا مش هينفع ان انا اخد هافن تاي، ده ايه اللي انت بتقوله ده؟ وما ينفعش ان انا اخد نيد اي، مش هينفع. ازاي انا كل مثبت منفي وكل منفي مثبت؟ يبقى ده انا بعامله معامله الفعل الاساسي، فهو في المصدر يبقى الفعل مساعد دو، فيتحول الى ايه؟ يبقى دونت، فتقول دونت اي كده وانت مغمض عين. اتفقنا؟ طيب بيقول لك ليتس ورك توجذر تو اتشيف. ليتس هنا خاصه بينا احنا، يعني هو بيتكلم على ايه؟ بيتكلم على وي، صح ولا لا؟ يبقى لينا احنا، فاذا ليتس ورك توجذر يبقى تو اتشيف اور جولز. يبقى انت هنا حطيت كده اور. طب انت يا مستر محمود جبت اورز جبت اور منين؟ اولا اشتقتها قولا واحدا، اللهم صل على سيدنا محمد، اشتقتها من ليتس، فليتس طبعا ان احنا بنتكلم عن نفسنا، وجولز دي اهداف، ده اسم مملوك، يبقى انا اخدت هنا اور. طب ليه اخدت اورز؟ ده ما ينفعش. ليه ما اخدتش اورز؟ لان انا بتكلم على اسم مملوك، ازاي اجيب معاه اصلا ضمير؟ طيب بيقول لك اثناء الاجازات ان هي نقط فاون. هو بيلعب على ايه؟ شوف هنا ظروف، بص كده، عود نفسك، ظروف التكرار الخاصه بالمضارع البسيط انت بتجيب قبلها الفيرب تو بي. اتفقنا؟ فاكرين؟ يبقى ما ينفعش تقول هي يوجوالي از، لا تقول هي از يوجوالي. يجي لك في الامتحان ما تستغربش. بيقول لك ان الاطفال excited about the upcoming field trip now. الفكره بتاعتها انا عارف انك شاطر، فهتقول لي يا مستر محمود ان excited دي صفه،
وده منهج تراكمي يا جماعه، معلش ده منهج تراكمي ثالثه ثانوي ما فيهوش هزار، لازم كل الافكار الصغيره والسهله والبسيطه تتناقش. ما تنساش في النموذج الاسترشادي الاول جاب لك هاف بمعنى يتناول، تتحط في الاي ان جي ولا ما تتحطش في الاي ان جي، ما تستهزاش باي حاجه، ما تستهزاش باي حاجه، وسط ولا لا؟ فهنا عندك ناو، فهنا ناو دي عايزه الاي ان جي صح؟ فهنا فكرتها سهله، ليه؟ لان لوك لما بيجي بعدها الصفه قولا واحدا اكتب كده ان لوك دي لا توضع في الايه؟ ايوه كده برافو، لا توضع في الاي ان جي. لكن امتى لوك تتحط في الاي ان جي؟ لو انا جبت لوك مثلا زي قلت لوك ات مثلا، لوك فور مثلا، اي حاجه، فانا جبت هنا حرف جر معاه، هنا تتحط في الاي ان جي عادي اهو. زي مثلا لما اجي اقول لك اي ام لوكينج مثلا فور، اتفقنا ماي بن، فانا بدور على القلم بتاعي صح؟ يبقى سهله جدا وبسيطه ولا لا؟ سهله جدا وبسيطه. يبقى ما ينفعش شيل الاي ان جي ده خالص، اتفقنا؟ وده مضارع تام مش هتنفع، وده ماضي بسيط مش هتنفع، يبقى تصبح الاجابه الى مين؟ الى لوك. فكرتها سهله وبسيطه، لكن افتكر ان ده منهج تراكمي. بيقول لك هنا السؤال 16 بيقول لك اي ويل هاف ذا ريبورت. هنا بص كده، هو بيقول لك باي وحط لك هنا نكس. حضرتك قلت لي يا مستر محمود انا لو ما عنديش هايفن موجوده، ففي الحاله دي ما يعني لو عندي هايفن موجوده ما ينفعش ان انا احط الابستروف اس او الاس ابستروف. حصل الكلام. تعالى بقى صلي بينا على النبي. اولا انا عندي هنا تايم صح؟ هنا ويك تايمز، فمش هتنفع ويك تايمز دي خالص، انا عايز هنا ملكيه. فانا عايز اقول لك مثلا بايه؟ الاسبوع الجاي، خلاص ان شاء الله الاسبوع الجاي يعني. فاذا لو انا قلت ويكس تايم، ايه ويكس تايم دي؟ مش هينفع. فانا بقول لك الاسبوع، ما بقولش ايه الاسابيع دي، فمش هتنفع، غير منطقيه بالمره. فهنا ويك عايزه ملكيه، يبقى دي غلط، يبقى دي الصحيحه. برافو. يبقى باي نكس واجي قايل ويك ابستورفيس واجي حاطط يا معالي الدكتور كده تايم وانا مغمض عيني. اتفقنا؟ خش على السؤال اللي بعده اهو. انا سريع معاك اهو عشان برضو ايه ما باش ان انت في حاجه مش مفهومه معاك ابعت لي وانا فاهمها لك والله بالتفصيل الممل. بيقول لك ان ستادينج طبعا بيكون الاولويه بتاعته برايورتي، فبيقول لك يو ويل اكسل. خلينا نشوف الاول بقى فكره السؤال 17 خادعه وماكره، وعارفين مين اللي هيقع فيها؟ اللي هيقع فيها يا ثالثه ثانوي في المنهج التراكمي الطالب اللي بيطلع يجري في السؤال ويقول لك ان السؤال ده سهل. اهدى على السؤال، احنا مش هنخسر حاجه لما نقرا السؤال بحرص شويه يا جماعه. اولا يا حبيب قلبي ده اي ان جي صح؟ هل هو قال لك اي ان جي وسكت؟ لا. يبقى اي ان جي ده الفاعل. بص از لاحظت الفعل، يبقى انت بتتكلم على جمله ايه؟ على جمله كامله. يبقى مش كل اي ان جي بيغريك في السؤال، مش كل اي ان جي تيجي رايح واخد ايوه ان كيس اوف اي ان جي وذ اوت اي ان جي. حرام عليك، ليه انت بتعمل كده؟ اول اجابتين هبعدهم، الاجابه ايه والاجابه بي، ان كيس اوف وذ اوت، الاثنين غلط، لان اوعى تستخدمهم. فبقول لك ايه بقى هنا بقى؟ اتفضل لك كده اولا بروفايدد ذات واللس عايزين جمله كامله، بس مين الحكم في الاثنين دول؟ الحكم في الاثنين دول المينينج، المعنى. فاذا انا بقول لك ايه؟ يعني زي ما بنقول مثلا ان في حاله ان مثلا يعني لو المذاكره هي من اولوياتك ان انت يويل اكسل، ان انت هتتفوق في امتحاناتك. طب اذا لم تكن المذاكره من اولوياتك هتتفوق في امتحاناتك، الله ينور عليك، يبقى كده دي اجابه غلط، فتصبح الاجابه قولا واحدا بروفايدد ذات. يبقى واكتب كده اهو جنبها كده اهو ان بروفايدد ذات بتحل محل اف وبيجي بعدها جمله جمله. لو طالب في ثانيه ثانوي بيشوف السؤال ده اكيد هيقول الله يكون في عون طلاب ثالثه ثانوي طبعا، لان ده منهج تراكمي. خش على اللي بعد كده. تعالى بقى بص على الحته دي بقى. بيقول لك هنا بيقول لك فاير الر، فبيقول لك ساوند، لو انذار الحريق عمل صوت فبيقول لك اخلي المبنى. ماشي. اولا هنا ده اسم، برافو عليك، ايوه كده. فاولا اول اجابه هبعدها ان كيس قولا واحدا. ليه؟ لان هنا ان كيس زي ما انت عارف عايزه جمله كامله، صح ولا لا؟ جميل قوي. فهنا without المعنى بدون انذار الحريق ما يعمل مش هتنفع، يبقى هنا نستبعد without. اتفقنا ليه يا مستر محمود؟ غير متوافقه خلاص مع الايه؟ مع المعنى. خلاص ابعد without دي خالص. كده اتفضل لك but for، اتفقنا لولا وان كيس اوف. اذا اقول لك ايه؟ لولا انذار الحريق مش غلط طبعا، لكن انا بقول لك في حاله ان انذار الحريق بيعمل صوت، اصدر صوت، يبقى اخلي المبنى. يبقى تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار ان كيس اوف. برافو عليك. خش على السؤال اللي بعده. بيقول لك السؤال سؤال خايب وسؤال خايب، وبرضه هرجع اقول لكم على حاجه، ويشهد الله سبحانه وتعالى على اللي بقوله لك. والله ما هيقع في السؤال ده غير الطالب الشاطر، والله ما هيقع في السؤال ده غير الطالب الشاطر. السؤال ده سؤال خايب، لو اقسم بالله لو جبت عيل في اولى اعدادي، طالب في اولى اعدادي هيجاوبه وهو بص وهو كده اسناج بالنسبه له. لكن الطالب اول ما بيشوف ات ذا ايدج اوف، انت عارف انا ليه؟ لان احنا لازم، احنا زي ما احنا متعودين على النقاط العاليه قوي
فاحنا بنتعود على النقاط السهله قوي. هنا انت لو قلت at the edge of خلاص، فانت بتتكلم هنا عن عمر، صح ولا لا؟ لكن هنا in the edge of فانا بتكلم في عصر، يبقى هنا افتر وان وات اجابه غلط، فتصبح الاجابه الصحيحه ان انا اختار ان. سؤال سهل جدا ملوش 30 لازمه في ثواني، لكن اعالج لك نقطه مهمه. في السؤال اللي بعد كده بيقول لك ان هي نقط to find a solution للمشكله، فبيقول لك after hours of brainstorming بيعمل عصف ذهني والكلام ده. سؤال سهل جدا وفكرته بسيطه، لكن منهج تراكمي لازم ناخد بالنا منه. اولا خليك واعي ان اللي ماسكك في السؤال هو تو، وهنا برضه لازم تبقى نايم كويس قبل الامتحان، عشان الحاجات دي اللي بتوقع نتيجه قله التركيز ونتيجه انك سهران ياما. فاولا تو، اولا كود وكود هاف اجابه غلط، فتفضل لك اجابتين، عندك مانجد وعندك وير ايبل والكلام ده. يا مستر محمود مش متعودين منك على الاسئله دي، ما انا لازم اعمل كده، لازم، معلش ده منهج ايه؟ تراكمي، فاحنا بنراجع كل النقاط، البسيط قوي والسهل قوي والمستويات العليا قوي. خلاص انا عارف ان انت متعود مني على الاسئله الثقيله واوائل الجمهوريه والكلام، بس ده منهج تراكمي معلش، فاهم؟ ان شاء الله في المنهج التراكمي اللي جاي بقى يبقى ايه، حاسب يعني، ماشي. هنا مانج يبقى وير ايبل تو، طب ما هو صح يا جماعه برضه، فيقول لك هو تمكن، هو فتلاقي بقى بشوف السؤال خادع وماكر، فتيجي رايح تلاقي الطلبه واخده ايبل تو. ايوه انا عارفك، ايوه انا سامعك، انا عارف انك هتروح تاخد الاجابه وير ايبل تو، ما تضحكش في السؤال، ما تضحكش بجد وتتريق. يلا هي بتاخد وير ايبل تو يا حلوف، هي بتاخد وير ايبل تو وير، ايوه اضحك وافرد وشك بقى، شوف هتقول ايه، انا عارف ان هل هنا وير بتاخد، يبقى الاجابه الصحيحه ايه؟ ان هي مانجت تو، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ جل من لا ايه، ها من لا يسهو، ايوه كده، يبقى وير ايبل تو اجابه غلط. يبقى هنا طالب اول ما يشوف، حرام عليك حرام عليك، كانك بتقول هي واز ايبل تو. سهله قوي سهله قوي يا اخي، كمل معايا. بيقول لك هنا في السؤال 21، بص هقول لك على حاجه، السؤال 21 بيبدو في صيغته ان هو سؤال سهل جدا، وطلبه السناتر عارف عندي عارفه كويس جدا، سواء سنتر في كفر الشيخ او في تسوق، عارفين كويس قوي ان انا منبههم لنقطه مهمه قوي، ان السؤال السؤال كل ما كانت تفاصيله ياما، كل ما كانت الاجابه اقرب مما تتخيل، لان كل ما بيزود تفاصيل السؤال كل ما الاجابه كانت سهله جدا جدا في اختيارها. وعشان كده طلابي عارفين انا هتكلم في ايه دلوقتي، كل ما السؤال كان سهل وبسيط زي ما انت شايف كده، بص كده زي ما انت شايف، بص كده ادي فرص وهنا يشارك ومش عارف ايه، سهل، كل ما كان السؤال اجابته اصعب مما تتخيلها. خلي بالك من حته شبه دي، يبقى انا بديك سر، ما تخافش ابدا، السؤال اللي جايبه لك ايه سطرين 3 4، ما تخافش من ده، بالعكس ده اجابته اصلا فيه. وصلت المعلومه؟ هنا بيقول لك دي اولا، بص انا عارف ان انت هتقول لي طبعا opportunities، طبعا انت هتاخدها كفرص، فانت تقول لي يا مستر محمود ان ده اسم جمع معدود، شاطر، يلا نبعد، هنبعد لس وهنبعد الف، جاوب بقى يلا كده. طب ايه رايك ان انا عندي ان فيو هتبقى اجابه صحيحه، وبرضه ان ميني هتبقى اجابه صحيحه، لكن السؤال ده في السياق ده، دي نوعيه اسئله دحلبه هو بيلعب عليها. اولا فبيقول لك ان كان في فرص قليله اشارك، اولا كلمه concerns هنا بمعنى هموم، مشاكل، اي امور شخصيه، فاهم ازاي ده معناها. فلو انت قلت ميني يبقى الاولى ايه، الاولى ايه في السؤال، ان انا اقول ان ان كان في فرص كتير جدا ان انا اشارك همومي ومشاكلي واموري مع الناس، الاجابه حتى مش منطقيه، صح؟ لكن الافضل هنا ان انا حطيت هنا فيو، فهنا المعنى والاجابه بتاعت السؤال هتكون منطقيه اكتر، مع ان كونسيرنس هموم ومشاكل، فهي بتديك المعنى السلبي، وفيو معناها قليل ولا يكفي، فبالتالي الاتنين مع بعض. شفت انا عملتها ازاي؟ فهي هتكون اولى في السؤال من اجابه ميني تماما. انا عارف والله ان السؤال ده لو جه في الامتحان الطلبه، ولكم حق ان الطالب يطلع يقول لك ان فيه ميني اجابه صحيحه، انا معاك ومش بغلطك، لكن نفترض ان هو جاب السؤال ده في الامتحان، فهو هيجيبه عشان خاطر انك انت تختار فيو فقط، ان كان في فرص قليله ان انا اشارك فيها همومي ومشاكلي واموري الشخصيه ومتعلقاتي ومش عارف ايه والكلام، فعشان كده الاجابه فيو هتبقى اقوى مليون مره وافضل مليون مره في السياق من ان انا اختار الاجابه بتاعتي ميني. اتفقنا؟
بيقول لك من الطريقه اللي هي بتتصرف بيها، يلا سيم، اتفقنا حاجتين، لا توضع في المجهول، سيم لا توضع في الاي ان جي. وصلت؟ منهج تراكمي، ابعد مجهول، ابعد اي ان جي. فبيقول لك من الطريقه، هنا بيلعب على الزمن بقى، هنا از اكتنج، خلي بعقلك، خضتيني اقسم بالله اتخضيت والله العظيم بجد، اكتنج، اتفقنا؟ فهنا تصبح الاجابه الى ايه؟ فهنا تصبح الاجابه الى، اقسم بالله اتخضيت. ماشي يا باشا؟ يبقى هنا قولا واحدا ان تصبح الاجابه سيمز. طب ليه يا مستر محمود سيمز؟ عشان خاطر الزمن مضارع. اتفقنا يا بطل؟ يلا اللي بعد كده، يلا سريعا، يلا ها، برافو. بريفير اي ان جي تو اي ان جي. غلط غلط غلط، تصبح الاجابه واتشنج على طول. عايش، قاعده سهله جدا. طيب بيقول لك ان ماي ماذر اسكد مي ان انا، بصوا يا جماعه، اقلب السمك على كل جنب على طول، يبقى each side. each side يبقى معناها على كل جنب، كل 5 دقائق. برافو، خش على اللي بعده. بيقول لك في السؤال بعد كده studying for exams، فبيقول لك ان مارك بيستمتع بالعزف على الجيتار. اولا ده اسم مضاف له الاي ان جي، يعني خلاص بقى اسم، مش هينفع اخد دي، فاذا هو بيتكلم على اضافه. فعلى فكره النقطه دي جميله قوي، ليه بقى؟ لان ما ينفعش ان انا اخد إن اللي هي اديشن ليك، لان كان المفروض ان انا اعملها كده، فاقول لك ان اديشن تو. في الحاله دي اقدر ان انا اقول لك بتاخد الاسم او الفعل مضاف له مثلا الاي ان جي. وثانيا موروفر مش هتنفع، هي عايزه جمله، وهنا عايز اي ان جي، فتصبح ان اديشن تو اسم او اي ان جي بتساوي بسايدز، بيجي بعدها الاسم برضو او الفعل مضاف له الاي ان جي وانا مغمض عيني. معلومه سهله، لكن موضع امتحان منهج تراكمي مهم جدا. طبعا once upon a time، طبعا على طول اهو، يعني زي ما بتقول كده كان يا مكان، على طول تعبير اهو يا حبيب قلبي، يحفظ كما ايه؟ كما هو. كمل معايا، كمل معايا ما تتعبش. هنا بيقول لك الموقع provides useful information. اولا ده اسم وديت صفه، خلي بالك ان ده اسم غير معدود، يبقى ما ينفعش ان انا اخد لا ايه ولا ان ولا ذا، اخد نو ارتكل. اتفقنا؟ يلا اللي بعده. السؤال الجميل بقى، هو احنا عارفين كلنا ان مفيش فاعل هنا صح؟ فوش يبقى انا هاخد بعدها تو والفعل في صيغه الايه؟ المصدر. لو في المبني للمجهول يبقى وش تو بي، برافو عليك، وتصريف ثالث. عاش، استحمل، المحاضرات الجايه المنهج التراكمي افظع من دي مليون مره، فلازم اعمل معاك كده. يبقى اذا الاطفال كانوا بيتمنوا ان يسامحوا، ان يسامحوا، يبقى ما ينفعش اخد would، ولا هنا اخد could، ولا هنا be forgiven، فتصبح الاجابه الى. يبقى بص كده، اكتبها تحت كده اهو، يبقى the children، الاطفال، ماشي، واجي قايل كده wished، خلاص to be، واجي قايل كده forgiven، كده الاجابه تبقى جامده جموده شبهك كده يا حبيب قلبي. اتفقنا؟ السؤال الثامن سؤال جميل جدا جدا جدا، ومنهج تراكمي، وعايز طالب شاطر ومذاكر ويترجم الجمله، لان السؤال ده معتمد على حاجه اسمها المينينج، المعنى. بيقول لك انا اتمنى ان انا كنت اخدت الشمسيه معايا، كنت خلاص I had packed my umbrella. الحمد لله يا جماعه، لحسن الحظ فتلاقي جت الطلبه تقول لك ايه؟ استنى، مستر محمود قال لي انا عندي فاعل، قال لي انا عندي فاعل مع وش، وعندي فاعل مع ماضي تام، يبقى الرد عليها بايه؟ بماضي بسيط مثبت. قول له برافو. او الرد عليها بماضي بسيط منفي، فابعد دي وابعد الماضي التام، يبقى انا كده عندي يا اما ماضي بسيط مثبت يا اما ماضي بسيط منفي. هنا في السؤال انت تخيل ان مفتاح الحل بتاع السؤال ده ايه؟ fortunately. fortunately، لحسن الحظ. طب بتهزر يا مستر محمود؟ بهزر معاك ليه؟ مفتاح الحل ان الراجل في السؤال ده قال لك ايه يا باشا؟ قال لك لحسن الايه؟ لحسن الحظ. يبقى لحسن الحظ ان هي ايه؟ شتت؟ ولا لحسن الحظ ان هي ما شتتش؟ لحسن الحظ ان هي ما شتتش. الراجل بيقول لك يا ريتني كنت جبت الشمسيه معايا، خلاص، بس الحمد لله لحسن الحظ ان هي لم تمطر. يبقى عشان كده تصبح الاجابه قولا واحدا ان انا اختار didn't rain وانا مغمض عين. عرفت الاسئله بتتعامل ازاي وبتتعامل معاها ازاي؟ يلا بينا. بيقول لك بعد كده اولا talent دي اسم، موهبه، وانا اقدر اجيب such ايه او ان مع الاسم فقط. ايوه على طول، يبقى تو غلط وسو غلط، وsuch ايه او ان صح.
فالحكم هنا الايه والان طبعا الحرف المتحرك والساكن، يبقى اقول such a واجي قايل talent كده وانا مغمض حباب عينيا الاثنين. بيقول لك the store had not options، فهو هنا حط هنا options وهنا حط هنا في ذات. هنا options اهي، دي اسم ولا مش اسم؟ جمع ولا مش جمع؟ اولا مش هينفع، والله مش هينفع ايه مش هينفع ان انا احذف لك اجابه. الوحيده اللي انا هحذفها هي so much، خلاص الوحيده، عشان انت عندك اوبشنز اختيارات هنا ايه؟ اسم معدود. اذا هو بيقول لك عشان يبقى هنا ايه؟ عنده اوبشنز اختيارات قليله قليله لدرجه ان من الصعب انك تختار اللي انت عايز تشتريه، ولا هو عنده اختيارات حلو يلا والله لما خليك تشغل دماغك، يلا افهم انا هساعدك انا هساعدك، حلو هترجم لك يلا مع بعض، انا شلت لك دي خلاص اهي ماشي. طيب عموما انا هبعد لك كمان سطش، يلا انا كده ساعدتك، فانت قدامك سو فيو وعندك هنا سو ميني، اتفقنا؟ بالله عليك بقى عشان خاطري. فبيقول لك ان هنا المحل ده كان عنده اختيارات قليله لدرجه ان كان من الصعب ان انا اقرر ان انا اشتري ايه، ولا كان عنده اختيارات كتير جدا لدرجه ان كان من الصعب ان انا اختار او ان انا اشتري. فكر واكتب السؤال بالله عليك عشان خاطري في الكومنتس في التعليقات اللي تحت. بيقول لك بص السؤال، سؤال فكرته سهله وجميله جدا. بص يا باشا، هي ابستروف اس وقال لك اكسايتد، اتفقنا؟ فالابستروف اس هنا اختصار لايه؟ اختصار لاز، برافو، لان دي صفه، صح ولا لا؟ فبالتالي ابعد هازنت وابعد هاز كده وابعد دازنت، خلاص كده اصبحت الاجابه برافو عليك ازنت هي، اتفقنا يا باشا كده؟ يبقى ده السؤال المزيل بتاع النقطه دي. يلا اللي بعد، ما عنديش مانع طبعا. بيقول لك بعد استكشاف الباك يارد بيقول لك ان ذا كاتس، ايوه القطط، فبيقول لك شاورد يبقى هم حموا نفسهم، يبقى ذا كاتس، يبقى تقول كده ذا كاتس شاورد، اتفقنا؟ وهنا طبعا سيلفس. عايز اقول لكم على حاجه اعزكم الله، يعني كان السؤال ده جاي في الثانويه العامه في سنه من السنين اللي فاتت دي السابقه من حاجه بسيطه، كان جايب الدوجز، والله العظيم الكلاب اعزكم الله يعني بجد والله، وكانت الاجابه زمسلف بجد يا مستر محمود. يعني السؤال ده يجي في الامتحان اقسم بالله العظيم ما بيوقعك في الغلط غير الاسئله السهله دي. شوف السؤال الخايب اللي ملوش 30 لازمه ده هو بيمسكك فيه عادي عادي جدا، وصلت؟ هو كان جايبها زي ايه؟ ذا دوجز، يبقى هنا ايه يا باشا؟ يبقى هنا زمسلفز عادي. بيقول لك المشكله، بيقول لك بصوا يا جماعه قولا واحدا، يلا until وتل قبلها مستقبل منفي، قبلها مستقبل منفي، بعديها مضارع بسيط، بعديها مضارع تام. until وتل قبلها مستقبل منفي، بعدها مضارع بسيط مضارع تام، مجهول او معلوم. يلا بينا مع بعض. فبيقول لك بعد كده ايه؟ المشكله دي مش هتتحل الا لما ايه؟ هنا بقى يبقى يجدوا حل. طب هنا لما يجدوا حل ايه بقى؟ يبقى هتقول ايه؟ until a proper solution، حل مناسب، تاخد ايه؟ تاخد ايه؟ يبقى يعني اساعدك، هساعدك، وهبص انا هشيل لك اجابات، هتشيل اجابات ايه؟ هتشيل دي يا دوبك، وهيتفضل لك كده طبعا انت عندك بص مضارع بسيط ومضارع تام جايب لك 2 معلوم، مش هينفع. يبقى تصبح الاجابه مبنيه للايه؟ الا لما يتم، يعني حتى لما نشوف حل ايه؟ يوجد حل او يتم ايجاد حل مناسب. يبقى كده الجمله مبنيه للايه؟ للمجهول. اصل انت عندك كلمه فايند يجد، هيجد مين هنا؟ فالجمله كده مجهوله، المفعول بتاعها اهو، يبقى كده الجمله بنيت للايه؟ للمجهول. بيقول لك ان سكسس النجاح، خلي بالك ان مين؟ لا توضع في الاي ان جي، لا توضع في الاي ان جي، ابعد يا باشا وهنا ابعد. والنجاح مفرد يبقى مينز، يبقى النجاح يعني سؤال زي ده يجي لك في الامتحان. تخيل ان سؤال زي ده بقى يجي لك في الامتحان، كلمه دكتور معناها طبيب، لو قلت دكتورز وحطيت لها الابوستروف اس يبقى دي المقصود بقى عياده. وكلمه بيكر زي ما انت عارف خباز، حطيت لها ابوستروف اس يبقى دي اسمها محل الايه؟ محل الخبز. فدي اجابه غلط ودي اجابه غلط ودي اجابه غلط، فتصبح الاجابه الصحيحه ان انا رحت الى البيكرز عشان اشتري بعض طبعا الى اخر الحلويات، العيش، مش عارف ايه الى اخره. صعبه؟ سهله جدا وفكرتها متميزه، برضه تغلط فيها لو انت مش مركز في المنهج التراكمي. بيقول لك الاول يفرجت ادي فاعل وفعل، ابعد دي وابعد دي، ليه؟ لان ان كيز اوف بتساوي ان ذا ايفنت اوف، اتفقنا؟ هما الاثنين متساويين، بيجي بعدهم الاسم او الاي ان جي، معناهم في حاله، اتفقنا؟ فاذا اذا لم تنسى انا هذكرك بكره، في حاله انك هتنسى ان انا هذكرك بكره، انهي الصح في دول؟ يبقى اذا لم تنسى انا
هفكرك بكره اذا لم تنسى، ولا في حاله انك هتنسى انا هفكرك؟ يلا انت اكتب لي الاجابه في التعليقات. ادي الله السهل وادي عندي انكذاب كده، انا عدينا العيب معاك. يلا بينا، سؤال سهل وما تغلطش فيه. لولا المرور كنا وصلنا بدري. بص اللي ماسكك yesterday بس سمبل ولا مش بس سمبل؟ برافو عليك، ماضي بسيط. طبعا باتفور زي ما انت عارف ان هي من بدائل اف، فده غلط غلط. اتفقنا؟ ديت حاله كام؟ حاله ثالثه، مش هتنفع. يبقى تصبح الاجابه would are، يبقى تكتبها كده اهو، يبقى باتفور لولا ذا ترافيك، لولا المرور او الزحمه يعني، ان وي وود، اتفقنا، وتيجي قايل كده arrive، وتيجي قايل early، وتيجي قايل yesterday، كان زماننا وصلنا ايه يا باشا؟ كان زماننا وصلنا بدري. يلا بينا. بيقول لك احنا احتفلنا طبعا جانيوري، يناير يا اخي، شهور تاخد ان، ايوه تجي لك في الامتحان، ايوه تيجي في الامتحان عادي جدا يا جماعه، عادي يا جماعه والله عادي، ان مع الشهور وهكذا. اتفقنا؟ هنا سؤال غريب قوي بس مش عارف هو باين عندك ولا لا. بيقول لك الاطفال، السؤال اهو بيقول لك ان children، بيقول لك طبعا wear a uniform. اتفقنا؟ يبقى هو بيقول لك ايه في البرايم؟ يبقى have to. ليه؟ لان الاطفال اتفقنا مضطرين ان هم يلبسوا اليونيفورم. بيقول لك بعد كده I would really، طبعا I would really like fruit right now. فبيقول لك ايه هو؟ انا معلش انا عايز دلوقتي فاكهه، يبقى على طول some ايه؟ some fruit. اتفقنا يا باشا؟ مش هينفع مني اصلا ولا ينفع فيو، يبقى هنا اصلا اني عايزه نفي، يبقى الاجابه صحيحه ان I would like، لان دي بتيجي مع الايه؟ مع الاقتراح او مع الطلب يا حبايبي، فانت عندك هنا would like. بيقول لك هنا احنا بنستخدم البريكز ايس، احنا بنستخدم بقى مش يكسر التلج، لا انت بتستخدمه عشان تخلي الناس تشعر ان هي مرتاحه، يبقى تقول كده بريكز ايس. اتفقنا؟ يبقى معناها make people، اتفقنا يا باشا، بيجعل الناس، وتيجي قايل كده comfortable اللي هو مرتاحين. ويا رب يكون كلامي خفيف عليكم. ان شاء الله انتظروني في المحاضره القادمه باذن الله في المنهج التراكمي، وباذن الله اقوى حصه واقوى محاضره منهج تراكمي هتشوفها. عملت محاضره النهارده خفيفه ولطيفه على قلبك، انتظر بقى اللي جاي كله ان شاء الله، اللي هينفعك وهيظبط معاك الدنيا تمام.